بسم الله بدينا وكلامنا بذكر الرحمن وصل على نبينا العدنان حلينا. ولكن قبل ما نسجل لكم خيوط الحكاية ما تنسونيش بواحد اللايك وتعليق زوين تشجيعا منكم لنا لنستمر في تقديم المزيد. كان يا مكان في زمن من الأزمان في بلاد بعيدة بين الجبل والويدان، هادو يا سيادي 3 ديال الخواتات تربوا على المحبة والجماعة، وحتى وحدة فيهم ما تفوت الأخرى. الكبيرة لاله حليمة، والوسطانية رقية، والصغيرة فيهم صفية. في وسط صالون كبير جالسين مجمعات عاطينها لتقشاب وتقرقيب الناب. من عادتهم كل جمعة يتجمعوا عند وحدة منهم، واليوم كانت النوبة عند اختهم الوسطانية رقية. كبرت بيهم وما خلت ما وجدات وعليهم ما بخلات. إيوا على جماعة النساء والضحك المالي المكان مجمعات، حتى دخلت عليهم مزوارة مرت ولد لاله رقية، الولد الوحيد اللي خرجت به من هاد الدنيا من بعد موت راجلها. هزت صينية في يديها وترحب بيهم. مرحبا مرحبا بكم، نهار كبير هذا، زارتنا البركة. إيوا يا سيادي، ردوا عليها بضحكة صفرة، غير جلست حدا عجوزتها وهما يدوروها بالهضرة. ما خلاو المسكينة فين تقد جلستها ولا تكمل فيهم النظرة، حتى بداو عليها بالمعاني وحشية الهضرة. وبدات رحمة اللي ما في قلبها رحمة، كانت وحدة من بنات لاله حليمة. ايوا يا مزوارة، مازال ما تفك حزامك. ايوا راه دار العام على زواجك، والسي عبد الغني غايبغي التريكة. إيوا داكشي ديال الله اختي رحمة. ايوا لا واه، الا كانت كرشك ناشفة من الولاد ما تظلميش يا سيدي عبد الغني معاك. عرفتي وردية بنت خالتي صفية شحال طفت على السي عبد الغني، كلشي عرفها كتموت عليه، هو اللي تعمى ولي العينين، مخلي بنت خالته زينة البنات وغادي يقلب على البراني. وعلى هنا يا بنيتي كرهت، راه هو اللي راسو قاصح، قال لك منها يخلق غير هي ولا الموت. ايوا هادشي غير المكتوب. إيوا يا الحباب، ناضت مزوارة والدمعة في عينيها مرسمة، تحجت براسها ضرها، ومن كلامهم اللي بحال السم هربات. ماشي بيديها إلا مازال ما رزقاش الله الولاد، حتى هي ما كرهاتش، ولكن مازال ما كتب. أما هما كملوا كلامهم بلا ما يعبروها ولا حتى يتسوقوا ليها. علاش اختي ما تعاودي تزوجي؟ الشرع راه عطاه 4 ومن حقك حتى انت تولي جده. شوفي غير لاله السعديه تبارك الله حفادها كي دايرين بيها. اما السي ابراهيم اللي مزوج 2 العيالات كل وحده تبارك الله والده ليه قشله. وشوفي غير انا تبارك الله زوجت كاع ولادي وتبارك الله راهم بولادهم، بقات لي مسكينه غير ورديه، والله يسهل عليها حتى هي في هذا النهار نزوجها ونتهنى عليها، وإلا بغات تجي الموت غير تجي. كملت وردية كلامها حتى هي باش تأكد عليها. إيه يا خالتي، أمي عندها الحق، السي عبد الغني تبارك الله جاد عليه الله ويقد حتى على 4. غير هاد المرة ما ديريش نفس الغلطة، تخلي الزين حداك وتمشي تقلبي في بلاصة أخرى. غير كوني هانيه بنيتي، انت اللي غتعمري عليا الدار بالولد والحفاد. وهما الدايين جايبين في الكلام، سمع صوت السي عبد الغني دخل للدار كيعيط على مزوارة. وقبل ما يوصل مجمعهم تعرضت ليه بنت خالته وردية، هز صينية في يديها من بعد ما وصوها خوالاتها، حدرت راسها ونزلت عليها الحشمة وتكلمت وقالت: مزوارة الفوق السي عبد الغني، خاصك شي حاجة نجيبها ليك. بلا ما نمحنك اختي ورديه، انا غنطلع عندها. إيوا شوف أمي وخوالاتي بعدا راه واحد شوية وغنمشيو. دخل عبد الغني كيسلم عليهم وتحنى عند خالته حليمة اللي كترضي عليه وتقول: الله يرضي عليك ولدي. ايواش هاد الغيبة؟ ما بقيتي تزور ما بقيتي تطل ياك ما مقاطعنا. حاشا خالتي، راكي عارفه غير مع الخدمه والتجاره ما كتخلي وقت. قبل ما يكمل كلامه جراتو صفية مجلسة حداها
وحتى هي ما خلاتش من جهدها وبدات تتكلم وتقول ليه: ايوا ولدي عبد الغني، حنا رحنا كنتسناو زريعتك، ويلي العام داز ومازال ما بان شي. ايوا داكشي ديال الله خالتي، ودابا يجيب الله. لا وها وليدي، الواحد هو اللي يدير السبب، وإلا كانت كرش مزوارة ناشفة ما فيها باس إلا تزوجتي مرة أخرى. اي والله يجيب من يقول الحق. ايوا قوليها ليه اختي، عييت نقولها ليه وكيقول لك بغيت نفرتك ليه العش. اي والله صوبه خالتي، خليت لكم الراحه، نمشي نرتاح شويه راني فايق بكري. جمع النوضة وطلع عند مراته لبيتها، لقاها كتبكي وتنخصص والتغوبيشة ما خطاتها ما خلاتها، وسولها مالها. ياك لاباس، مالكي كتبكي تاني؟ عييت عبد الغني، عييت من امك وخوالاتك، كل نهار نفس الهضره. واش انا اللي ما بغيتش الاولاد؟ راه ربي اللي ما عطانيش. عييت من كلامهم كل مره وحشيه الهضره. بديتي عاوتاني، حدك تما. امي وخوالاتي ما قالوا غير الحق، وكون كنتي مرا وقاده كون راني حتى انا دابا هز ولدي بين يديا. شوفي السي عمر تبارك الله، غير البارح تزوج واليوم ها هو كيوجد للسبوع. مشات جهة صندوقها وبدات تجمع حوايجها في الرزمات، تبكي وتنخصص وتطيح 10 من العين. اما عبد الغني غير كيشوف فيها من الدموع علاش رجع للدار، وتكلم وقال: اش كديري هاد المراه؟ نعلي الشيطان وحضري عقلك. راجعة لدار با، هادي خليتها لك، جيب ليها اللي تخلف لك التريكة. يهديك الله العبيله، واش انا بعدا تحلى ليا شي وحده؟ راكي انت لي في القلب، ومن بعدك ما تجي بنت المراه. وعلاش عزيز عليك تنكدها عليا؟ سيري يا الحمقى، سخني ليا واحد المقرج الماء نتوضا ونالي الشيطان. ظلام الحال ونزل خوامي، والقمرة عيطت للنجوم تلايمو وبداو يتسالمو. دخلت مزوارة كيعدتها للكوزينة توجد العشاء. اما لاله صفية جالسة في الجلسة وسط الدار كتسنى في ولدها يدخل، ومن حالتها دار عليها موجدة ليه شي كلام. ما داش بزاف الوقت حتى دخل، تعشاو وجمعت مزوارة الميدة، وجلس عبد الغني حدا امو وتكلمات وقالت: ايوا عبد الغني، اش بات لك في كلامنا؟ هنا كلام امي. ويلي يا عبد الغني، ماشي قبيله هضرنا على زواجك، وانا راني هدرت مع خالتك وطلبت منها يد ورديه. يهديك الله امي، اش من زواج؟ راني مزوجه عندي زين النساء، ما خصني شي. ياك وليدي، بغيتي تردني ضحكه بين خوالاتك. انا بغيت ليك ورديه تجيب لي شي حفيد نتونس ونتلاها به. اما الا بقيت على هاديك عمري نشوفهم. ايوا دير لي يا وليدي خاطري، الله يرضي عليك. الناظم خليها معصب وطلع لبيتو، وهو كيتعود بالله إلا دخل ما هناوه وإلا خرج يتسناوه. دخل لبيتو عند مزوارة وعلى حديتو مع مو سولاتو: اشنو بغاتك خالتي؟ ما بغاتني والو، غير سولاتني على الخدمه. طفي ديك الشمعه واجي تنعسي. صبح نهار جديد فيه الشمس من ورا الجبل طلات وعلى العباد دوات، وعند مزوارة اللي فقت بكري والفطور وجدات. طلعت تفيق راجلها اللي تعطل على خدمته، تجمعوا على طبلة الفطور وجلسوا كيتسناو لاله صفية اللي باين عليها مازال ما فاقت، ولكن هي عمرها فلتت صلاتها. ديما كتنوض للفجر تصلي وتسناهم حتى يفيقوا. شنو طرا هاد المرة؟ ناض ولدها يطلع عليها والخلعة شاداه، دق عليها في بيتها ودخل، لقاها حازمة راسها ناعسة والفراش شادة. أما هي غير سمعت دقن في الباب، بدات تنين وتشد في راسها. قرب منها وجلس حداها بعد ما بس على يدها وراسها. ياك ما كاين باس امي، غير البارح كنتي صحه سلام، اش طرالك؟ بسبابك ما غتهنى حتى تصفيها ليا. علاش شنو درت ليك؟ فقستيني، بغيتي تردني ضحكه قدام الناس. هادشي اللي بقى، غير ما تبقاش تسمع لكلامي. واش ما خايفش من سخطي؟
يديك الله امي، راكي وليتي غير كتخربقي. واش غير حيت ما بغيتش نتزوج وليت مسخوط؟ ياك وليدي، حيت بغيت مصلحتك وليت كنخربق. تعالى يا عبد الرحمن، طلع ليا، خليتيني في عز شبابي وخليتيه امانه بين يديا. كبرت وربيت وحيدت من لحمي وكنت نعطيه، ودابا وليت نخربق. حتى دابا يا تزوج ورديه يا نسخط عليك. ما انت ولدي ما انا امك. يهديك الله امي، واش كلمه جوج تجبدي السخط؟ راني متزوج وزايدون انا ما قادتش على الثانيه. كلمه وحده راني قلتها ودابا غبر من قدامي. ايوا يا الحباب، لالا صفية قالت كلامها وعطاتو بالدار، خلاتو خارج مع الصب كيصوت. هبط مع الدروج وفتح الباب، تلقات ليه مزوارة باش يفطر، شاف فيها مخنزر وخرج مخليها كتعيط. نص النهار وبعد ما مزوارة جمعات الدار وردات الغدا، جلست في الجلسة وسط الدار، هزات المغزل تغزل الصوف وتغني. أما رقية عجوزتها دارت فيها موت حمار، وقالت حقا ما حقا مريضة. الشي اللي خلى ولدها يجلس يقابلها ويدير ليها خاطرها، ولكن هي دارسها مزيان، حلفات عليه إلا ما دار ليها خاطرها وتزوج بوردية. سخط عليه عمر يشوف باقي وجهها، خرج من عندها مهموم مغموم، حتى وقف على مزوارة اللي باقي تغزل في الصوف. حطات المغزل، شافت فيه وقالت: كي بقات خالتي؟ اش غنقول لك يا مزواره؟ ما عندي ما نخبي عليك، حتى انا بغيت داري تعمر بالولاد. امي من حقها تفرح وتشوف حتى هي حفادها، وانا راني وافقت على الطلب ديالها، وبعد غدا غنمشيو نخطبوا ورديه. واش كتهضر بصح عبد الغني ولا كتقجم معايا؟ هادشي راه ماشي ضحك. واش انا موالف نضحك معاك بهذا الشيء؟ هذا الشيء اللي عطا الله مزواره، وهذا الشيء اللي كاين. مزوارة صدمات من الهضرة اللي سمعات، وهادي اللي عمرها من راجلها تسنات. دمعة حارة من عينيها نزلات، وطلعت لبيتها بلا ما تزيد معها حتى كلمة. جمعات حوايجها في رزمة وهبطات، ومع الباب خرجات، خلاتو غير كيشوف ويعيط. وان علي الشيطانه مزواره ورجعي لدارك، راني ما قلت عيب، وهذا راه شرع الله. وهاني خليتها لك، جيب ليها حتى 10. ردات عليها حيكها ومشات، مخليها غير كيشوف في الباب وفمو اللي نزلات. ملي سمعت الصداع وحده وقفات، صحيحة في صيحة تقول كاع ما مرضات، والفرحة على وجهها ترسمات وقالت: كاع ما دير في بالك ولدي، راك عارفها كي دايره. في العشيه نسرق صدرهم وراه غترجع معاك كيما ديما. وصلت مزوارة لرياض باها الكبير، باها اللي كان تاجر معروف عند الصغير والكبير. دقات وحلت عليها الخادم الباب، تخطاتها ودخلت، حتى وقفت على امها في المنسج، حالتها حالة بالبكا. ويلي مالكي كاتبكي؟ ياك ما بدتي تاني مع عجوزتك؟ هاد المرة امي زادوا فيه وما بقى عندي فين نصبر. شنو داروا عاوتاني؟ بقات مزوارة تبكي وتعاود لامها، امها اللي بقات غير ساكتة تسمع وتشوف، ومرة تدعي في رقية. ايوا بنتي ما عندك ما ديري، خليه يتزوج ويطوق مرا الدراير. ياك امي، بغيتيني نعطي لك الزرمومية؟ راجلي بيديا. ايوا انا بنتي غير قلت لك. وامي واش انتي معاهم ولا معايا؟ الا مثقله عليك غير قوليها ليا، ارض الله واسعه. يهديك الله بنتي، واش كيجيك باش كيتقلوا عليه قرونو؟ انا غير ما بغيتكش تخربي زواجك بيديك، وإلا بغا يتزوج هذاك راه حقك، ما عليك غير تصبري وتشدي سيقارك. دابا يمل منها ويرجع لعندك. حضرت مزوارة راسها وتحط من كل عين 10، وقبل ما تتكلم سمعت دقان في الباب. حلات الخادم وكان عبد الغني اللي جا، دخل الصالون وتبعته مغنية وبنتها مزوارة. جلس ولتي، مرحبا بك. بلا شك مزواره عاودت لك سبب الغيار. ايه ولتين عاودات ليا شنو طراب. ايوا اش بان لك خالتي مغنيه؟ انا ما عندي ما نقول ولتي، هذاك حقك،
خصك غير تعدل بيناتهم وتقد بيهم. واش غنقول لك دي مرتك ونعلو الشيطان وما تبقاوش تخليو الشيطان يدخل بيناتكم. إيوا يا السامعين، مزوارة من قلت حيلتها حضرت راسها وتبعاتو. أما لالا مغنية وصات كاع الخدم باش ما يجبدو السيرت اللي طرا قدام راجلها السي أحمد. وصلها لرياضها وجلسات تبكي وتشكي أمرها لله بعد ما نقى ليها ودنيها وخرج، وخلى أمو تكمل عليها ما بقى. ايوا هانتي رجعتي، صافي تهديتي ورديتي، يا اللي ما عليها حكام، يا دليلة العيالات، يا اللي غنهضروا معاها تهز رزنتها وتخرج مولفة بالدوران دوية العاكرة. مشات أيام وجات أيام، وزواج عبد الغني ووردية وصل. الرياض مقلوب سفاح لعلاه من بعد ما تعقد القران وتزفات عروسة جديدة للدار. كانوا العرسان في بيتهم فرحانين بليلتهم، حلفات رقية حتى تفرح بولدها بحال إلا عاد تزوج وكتر، وعاونتها حتى اختها صفية، وهما فرحانين ما قداهم فرحة. هازين الرياض بالزغاريت والشطح والغنى. أما مزوارة اللي الحاضرين كيسولوا عليها وبقات جالسة في بيتها ما خرجات ما عليهم طلات، وبقات عاطية غير البكا والغوات، وروحها جواب نار الغيرة اللي في قلبها تقدات، وتبغي تحماق ملي تفكر باللي راجلها مع مرا أخرى شركات. وعلى داك الحل المسكينة ضلات وبقات حتى دخلت عليها السعدية. الخادم اللي صيفطها باها توقف في جنبها بعد ما ساق الخبر لزواج راجلها وتأكد من بنته باللي هاد الزواج بالرضا ديالها. اختي مزوارة، واش نتي لاباس؟ راه الناس اللي تحت كيسولوا عليك وجيت غير باش نعلمك. شنو بغاو السادية؟ علاش كيقلبوا مازال؟ ياك داكشي اللي بقى في قلبي حرقوه، ما قدوهم كلامهم المسموم ليا، زادوني مزوجين ليا راجلي وبغاوني نهبط عندهم نضحك ونفرح معاهم بحال الا ما طاري والو. اش من وجوع عندهم بغاوني ننزل باش يتشفاو فيا. ما يبقاش فيك الحال اختي مزوارة، راه ما عرفتي الخير فين كاين، وربي عمرو يخيبك ما حدك غادا معاهم بالنية. وحتى راجلك يدور حسايا ويرجع لك، شكون يصبر على مرة بحالك؟ الزين والحداقة والصواب والأصل. اش درت بيهم السعدية؟ صوابي وحداكتي ما جابوا ليا غير الدل، النهار وما طال وانا كل خدامة نترس عليهم. اما زيني نهار على نهار يدبل وسط هاد الحيوط وسط السطع والنقير، ولكن نستاهل انا اللي ما فيا فايدة. هو جاب لي تعمر ليه الدار بالولاد ونشوفهم كيكبروا ولادهم بجوج. علاش ربي علاش؟ شنو درت انا حتى نتحرم من هاد الفرحة؟ نعلي الشيطان واستغفري الله اختي مزوارة، اش هاد الهضره كتقولي؟ راه الخير فيما اختاره الله، وزعما انت راكي قاريه وعارفه. نعلي الشيطان ونوضي اختي بركه من البكره قطعتي ليا قلبي. تفرقت اللامة وبقاو غير مالين الدار في الدار. دازت 7 أيام فيها وردية ما خرجت من بيتها ما ترجعت، حتى الماكلة كتديها ليها امها اللي بقات معاها، ومرة خالتها رقية. وحتى مزوارة بقات قاع ديك الايام حزنة وفي قلبها من جيتهم شادة، كتصبر راسها ونار الغيرة اللي تكوات بيها الطب المهل، وهي كتفكر في راجلها اللي من نهار ضرب الصداق ما طلع عليها ما شافها، هجرها هجرة وحدة، واخا غير يسول فيها زعما هي اللي غابت، ما قال مريضة وما قال حزينة. هادشي اللي زادها حزن على غبينة. قررت تنوض وحزنها تنفض عليها وتقوي راسها واللي ليها. دخلت للكوزينة الطيب زعما شي شهيوة وتسنى مول الدار يجيها، واخا تسمع منه غير شي كلمة تجبر خاطرها وتهنيها. حتى وقفت عليها رقية واختها صفية لابسين القفاطن، والظاهر الفرح مازال مسالة عندهم، وهي تكلم عجوزها وقالت: ايوا يا مزوارة، ساليتي غبينتك ولا مازال؟ غير هو الا ساليتي نبغي نقول لك بركة من العار والغيار، وسيري طلعي باركي الوردية دراتك وحسبيها بحال اختك. ويلي يا اختي، وسخت بك بنتي ورديه،
ما توصلها ما تحاديها تمشي دير ليها شي حاجة، وهي عاد مازال عروسة جديدة تعطيها باتساع وما فيها بسيلة من طريقها بعدات. ايوا واش نقول، الله يعطيكم على قد نيتكم. تبعتهم العروسة اللي جاية من بيتها تمايل ولابسة قفطان بيض فوق منه بزاف ديال التواب باش ما يدخلهاش البرد زعما. غير شافتها مزوارة وبدات تغدد وقالت: مالكي على حالتك، لاوينك في التواب كيف البصلة، ولا خلاوها الوالا. الله ينجيك من اللي كان في الظلمة إلا شعلت عليه الشمعة. معذورة يا ضرتي، فين عمرك شتي التواب؟ إياك عايشة غير على اللي شيط على الناس، تحلوا ليك العينين وما قديتي تصبري وتلبسي واحد بواحد. إيوا يا الحباب، من زهر مزوارة العوج وميمونها العرج، ما جا كلامها غير في ودنين راجلها دخل مع الباب، حتى وقف عليها وسط الدار معصب وقال: اش هاد قلة الحياة مزوارة؟ الا ما احترمتيش وردية احترمي غير امي اللي واقفة حداك. يلا طلعي لبيتك ومازال ليا الكلام معاك. طلعت مزوارة لبيتها اللي ندموها علاش خرجت منه. أما عبد الغني شاف فمو خالته اللي ما قداهم فرحة وتكلم وقال: ما تديوش عليها امي وما تهزوش في قلبكم من جيتها، انا غنهضر معاها وندير ليها عقلها. ايوا شتي يا وليدي، ما بقى ليها غير شويه وتصوتنا. ما خلات ورديه، ما خلاتني انا، كاع جمعتنا. ما حدنا ساكتين ليها وصابرين ونقولوا الله يكون في عوانها، ماشي سهله عليها. وهي غير ما زايده فيه تطغى وتزيد في سمها. راك سمعتي كلشي على ودنيك، ما خلات فينا غير الانسان. ما يبقاش فيك الحال امي، انا غنهضر معاها وعمرها مازال باقي تعاود. طلع عندها نقى ليها ودنيها وما خلى فيها غير اللينسة، وباش كملها هز يدو عليها مخليهم كيتصنطوا غيموتوا بالفرحة، وحدة فيهم تعنق في الأخرى. خرزات حلباب ومخليها ترجع لبكاها ونحيبها. دازت شهرين على زواجهم، وفي هاد الشهرين عمر رياض عبد الغني شي نهار يدوز فيه هاني بلا صداع. وفي كل مرة كتكون مزوارة في نظر راجلها هي الغلطة، حتى قلبو كفر وحقد عليها لدرجة تهجرها، ما بقى يشوف ولا يطوف بجهتها. ولات حالتها حالة، نهار على نهار حالتها تكفس. مشى الزين لبها ولات وردة لاوية. واحد النهار من ايامة الله كانت الشمس تحرق والما في السواق ينشف. بعد ما تنص النهار ومزوارة قدت قاع الشغال، هزت رزيمة فيها حوايجها المسخين حطاتهم حدا الخصة، منها تغسلهم وتخرج فقستها فيهم. حتى سمعت الصغاريت من بيت وردية جاية، مشات كتسل تفهم اش واقع. طلات من شق الباب، بان ليها راجلها وعجوزتها كيباركوا ليها. اللي ما قدرات ديرو مزوارة دارتو وردية، هي اللي غتجيب لعبد الغني الولاد والحفاد. اما مزوارة بالغصة في قلبها حسات، وزاد كيد الزواج على كيد الولاد وبيها تكوات، وفهمات باللي ضرتها حملات. خلات لبيتها تبكي وتندب وتقول شي ما بكات. واليوم وردية ربحات، بقات تضرب في كرشها وتقول: علاش يا ربي علاش يا ربي كتبتي عليا هذا المكتوب؟ علاش يا ربي نتحرم حتى انا متركه؟ كي ندير نصبر يا ربي، كي ندير نصبر؟ بقات مزوارة الليل كله تبكي وهمها المولاها تشكي. مسحات دموعها ورضت بقدرها ومكتوبها، ونط نعس ما ربنا الناس يخفف عليها وينسيها مجرى. هكا دازو الايام على مزوارة، ديما يحكو نحاسها ويجبدو باسها، تعيا تصبر وترجع ديما الغلطة. وراجلها اللي عدل بيناتهم ديما في صف امه، ما يواسيها ما ينصفها، حتى قلبها من جهته كفر. اما وردية اللي ما قدتها فرحة تفرعنات وعلى المسكينة حقرات، وولات عليها كيف الجفاف،
دوز وتمسح فيها رجليها، وكملتها أكتر نهار عرفت راسها حملات. عبد الغني بها فرح، أما خالتها ما بقى ليها والو تعبدها، ولات ما كتخرج من بيتها. قالت لك حقا ما حقا خايفة من مزوارة تكيد ليها، وحتى من الماكلة هي بيديها طيب ليها. زين تنسى اللي المكتوب ما نصفها، مسكينة قلبها تكوى وعينيها من الدموع نشفات، ولكن بقات صابرة. كل ما تفكر هدرة الناس إلا مشات حتى تطلقات. شلة معيور سمعات ومعاني تقالت، تحني الراس وتسكت وعليهم تخمس. ما بقى اللي يرد ليها حقها. أمها اللي ليها زعما تشكات رداتها قليلة الصبر ونصحتها تخلي شملها مجموع. أما باها الحاج أحمد كبر وما بغات تصدعو بمحاينها، وهي اللي بنفسها خبراتو باللي موافقة على زواج راجلها. أما عبد الغني إلا مشات حتى تشكات ليه كيردها حاسدة وغايرة. إوا يا الحباب، هاكا دازو الأيام عند مزوارة، أيام شربت فيهم المراير وداقت من حر الضراير، حتى دازت شهور على حمل وردية. وفي يوم من الأيام بعد ما سالت شغالتها وجات طالعة لبيتها، مع وصلت للدرجة الرابعة تلقات ليها وردية نازلة وحاطة يديها على كرشها تقلي ليها السم وتقول لخالتها اللي تبعها من وراها: بديت نتقى على خالتي ورجليا تنفخو عليا، ما غيكون غير شي وليد هذا. غير تشوفي قويناتو وتنسي وجيعاتو بنيتي. ايوا ان شاء الله خالتي، نفرح سيدي عبد الغني ملي ما قدرات تفرحو الاولى. هزت فيها مزوارة عينيها اللي كانت غير ساكتة وكتسناهم ينزلوا باش تكمل طريقها، ولكن شكون هناها ولا خلاها ملي جبداتها وهي ترد عليها: ايوا غير انتي والكلبة اللي حملتو. اللي تعضك ان شاء الله، انت اللي لاوية على ولدك في النفعة. ما كاينش شي لفعة قدك اللي دخل بين الراجل ومرتو تخرب ليهم عشهم. إذا كان الفعة طوال لك اللسان حتى وليتي تتعاطاي مع خالتي، واجي لهنا نوريك. قالت وردية كلامها وشداتها من شعرها باغا تضربها وتخرج فيها غديتها. ما راعت لا لراسها ولا لداك اللي في كرشها. العكوزة تفك ومزوارة تحاول غير من يديها تفلت بلا ما تدفع ولا تضرب. ومن حر النتفة والفقصة اللي هزة في قلبها دفعاتها حتى جات في الأرض. بقات تشد في كرشها وتغوت. رقية خرجت كتجري تعيط على ولدها. أما مزوارة بقات غير مصدومة وكتشوف وغيقت لها الخوف، حتى دخلت رقية وراها عبد الغني تغوت وتقول: زيد وليدي تشوف، زيد تشوف هاد بنت الحرام اللي بغات تقتل لك ولدك. ها هو البرهان عليها بان، ما حنات فردية ولا في داك اللي في كرشها. كاع هذا كره فيك مزواره، ملي وصلت بك لهاد الدرجه تبغي تقتلي ولدي، ما بقات معاك عشرة يا بنت الناس. من اليوم راكي محرمه عليا، جمعي حوايجك وخرجي عليا. جمعت مزوارة حوايجها وخرجات وحلفات لدارهم لا مشات، حيت عارفة أمها غترجعها لراجلها. قصدات السوق والدكان باها مشات، دخلت في الزحام وكيف معروف السوق كيكون عامر داك النهار، كل شي خارج يجول والناس غاديين جايين، حتى واحد ما مسوق الاخر. شي يبيع التواب وشي القمح والزيت، والنسا دايرين بصحاب الحنة والسواك. اما الدكاكين والتجار الكبار اللي باها واحد منهم هادوك بلاصتهم بوحدهم. وفي هاد الزحام حست برزمتها منها تنطرات وعلى حر جهدها غوتات، ولكن حتى حد ما داها فيها. قربت من واحد العتبة جلست تبكي على زهرها اللي حلف ما يتقعد، ولا ميمونها اللي حلف ما يتسقد. حاطة راسها بين يديها وتخمم، حتى وقف عليها راجل غطاها بضلو. هزت عينيها فيه، كان طويل وعريض سبحان اللي خلقه وعطاه داك الزين، وتكلم وقال: ها هو رزقك رجع لك يا بنت الناس. الله يكثر من مثلك سيدي،
بارك الله فيك. ما فيها بس بنت الناس، غير هو ردي بالك شويه، راه القبيله ماشي كيف المدينه. لا سيدي، راني بنت هاد البلاد، كنت قاصده با في دكانو، ولكن مع الطريق زهيد شويه، هادشي اللي خلى داك الشفار يزعم عليا. إياك ما تبغي نوصلك، كيف كتشوفي السوق عامر والبراني فيه اكثر من الدخلان. واخا سيدي، الله يرحم من رباك. سبقها وهي تبعه حتى وصلوا للمحل ديال باها. يلاه بغات تدخل حتى خرج الحاج احمد اللي وصل ليه المتعلم ديالو الخبار. شاف بنتو وحدرات على يدو باستها، اما من رزمتها وحالتها فهم المعنى وبان ليه البرهان. شاف حتى في الراجل اللي وصلها ابتسم في وجهه وقال: مزوارة قصدي دار باك وما تزعزعي منها حتى نجي، وبلا تنصفط معاك تهامي يهز معاك. واخا با، ولكن غير خلي التهامي يعاونك، انا راني قاده بشغلي. واخا بنتي، يلا سيري. ستي جمال الدين، مرحبا مرحبا، نهار كبير هذا، زرتنا البركه. ايوا شفتك الحاج غبرتي وقلت نجي نشوفك، وانت عارف مقامك عندي. شافت فيهم مزوارة معجبة، حيت الراجل باين عليه من الناس الكبار، وغير من لباسو غيكون همه وشام. قصدها طريق دارهم وتفكيرها كله مخليه في الدكان. شكون هذاك اللي عاونها؟ نساها همها وعقلها كله خلاتو عنده. غادا وتقول في خاطرها: سبحان اللي خلقه، تقول غير مالك ونازل من السما. حتى من سميتو عمري سمعت بحالها. جمال الدين، ايوا مراتو هي اللي مزوجه. كيتي انا اللي صمت حتى عييت وفطرت على جرانا. اما في دكان الحاج احمد اللي جالس مع جمال الدين وقدامهم صينية داتاي وعليها مشاركين الحديث، وهضرت جبد هضرة حتى تكلم الحاج احمد وقال: ايوا كيبقى الحاج الحسنه وليدي، شحال هذا ما شفتو. ايوا واش غنقول لك السي احمد، كيف وكيف كاع الناس اللي في عمرو خانتو الصحه وشط الركنه. ايوا هذا هو حال الدنيا، تبدل فيها الحوال. وانت وليدي مازال ما بغيتي تكمل دينك وتعمر دارك؟ شي ما ناقصك تبارك الله. والعتبه الاولى واخا ما صدقاتش، ما فيها باس تعاود تجرب وتبني حياتك من جديد. اش كتسنى وشعرك شاب؟ ايوا الحاج هادشي اللي كنت محيدو من بالي، وانت عارف ما نبغي حتى شي مرة اللي الدار اللي ولدي الا كانت امو اللي ولداتو ما حناتش فيه، اش غتخلي البراني؟ هادشي اللي كنت كنقول، ولكن اليوم بان لي بحال الا تلقى هادشي اللي في بالي ونويت. هي جات اللي طيرت سالوت القلب وعمرات العين. هادشي الظاهر الحاج. ايوا قول ليها الحاج، حنا 10 سنين وعمري عرفتك عندك الولاد. ايها ولدي، غير ما جبتهاش الوقت وصافي. انا عطاني ربي جوج ديال البنات بحال الوريضات، الاولى شهمه مزوجه بعيده، والثانيه مزواره تزوجت بواحد التاجر هنا، ولكن بان لي عشها قريب يتهدم، وانا اللي غنهدمو بيديا، حيت ما يهونش عليا ولدي نشوف الدمعه في وجه بنتي ونسكت. وعلى قبل هاد الشيء غادي نحتاجك تعاوني. بلا شك هي اللي كانت عندك هنا. ايوا ان شاء الله الحاج، اش ما احتاجيتيني مرحبا، انا غندير اللي ليا. هي هذيك ولدي، عطيتها للناس ما في قلوبهم رحمه، كانت ورده مفتحه حتى ردوها ليا ورده دابله ورقها ساقطه. إيوا يا الحباب، داز النهار وطاح الليل، والحاج احمد دخل لدارو بعد ما سد دكانو. لقى مراتو وبنتو في المنسج جالسين، ومزوارة تعاود ليها ما جرى ليها وتبكي جوج دمعات من العين. بقى واقف كيسمع لهضرتهم بلا ما يدير الحس، حتى صدماتو مغنية كتنهض في بنتها وتوصيها ترجع لراجلها وتنسى مطرة. حن ودخل وهما يسكتوا، وتكلم وقال: بنتي مزواره، عندي شي كلام طويل معاك، وحتى انت يا موت البنات، هذا هو المضمون فيك، وليتي تقبلي بالدل على بناتك. لا ماشي هكاك الحاج، غير هو البنت اخرها دار راجلها، وإلا ما صبراتش راه ما غاديش تجلس في دارها. إياك لالا تصبر على الدل وتخلي كلب ديال الخلا يتجرأ على التاجر احمد. عمرو تزاد هذا اللي يبكي ليا بناتي، اما انتي
هضرتي معاك هضره ولكني حتى نفك هاد الحريره بعدا. اما انت يا بنتي مزواره ليك الدار ما عندك رجوع، وإلا رجعتي بلا شواري ما انا باك ما انت بنتي. ايوا يا سيادي، في الدار عبد الغني اللي جالس حدا امو دايره راسها مريضه، كاينه هضره اخرى وتكلمات وقالت: واش ولدي بغيتي تقتلني عاد تهنا؟ اش غدير بهاديك مزواره؟ ها هي مراتك تبارك الله كيف القمره، فين تبان هي وعاد حامله. اش بغيتي بديك العاقره؟ دار امي والو، واش بغيتي تردعي؟ انا بغيت مراتي، ما تحلى ليا عيشتي غير بها. الا كانت هي اللي محليه حياتك سير جيبها لراسك، انا ما نخطي معاك خطوه. واخا امي، ها هو غادي يجيبها. زدح الباب وخرج، مخلي مو تدعي في مزواره وما يجي منها، حتى دخلت عليها ورديه والدموع في عينيها وتقول: شفتيها خالتي؟ ما عرفت ديك بنت الحرام اش موكلاه، من نهار مشات وهويتيت بيها، اما حنا ما بقى عطينا لا وقت ولا قيمه. غير خليه يمشي، الا رجعها ونعاودو نجريو عليها حتى نشوفو شكون غيعيا. اما الراجل راه ما يجي لا بسحور ولا بخور، الا كنتي لبيبه وفهيمه وتعرفي تملغي وتقجمي راه عمرو يخليك. نص النهار وقصد عبد الغني دار الحاج حمد، رحبوا بيه واخا خاطرهم مغير عليه. اما مزواره بقات في المنسج ما خرجات ما عليه طلات، كتمنى غير باها يجري عليه وما يرجعها ليه. تحط اتاي في الصواني والحلوى والفاكهه. هز كاسكا ولدي، مرحبا بك. الله يخليك لينا خالتي. ايوا فين امك؟ شتك جاي بوحدك. غير مريضه الحاج شي شويه، داكشي باش ما قدرتش تجي. ايوا ما فيها بس ولدي، ما يكون عندها بس. ايوا الحاج راني جاي نرجع مزواره لدارها، الشيطان دخل بيناتنا مطرى الغيار وخرجنا كلام العار، وجيت باش نصفي الخواطر ونجمعوا الشمل. اييه، ولكن البنت اللي كنت عطيتك ما رجعتش ليا كيف عطيتها ليك، تكرفستي ليا عليها. لا الحاج، راك عارف مزواره كي دايره، دغيا كتقلق وما كتبغيش تاكل بركة ولدي من الكذوب، راه في راسي كل شيء، ماشي حرام عليك تقهر ليا بنتي وتردها جفاف برجليكم. فين كنت من هاد الشيء كامل؟ مخلي امك ومرتك دايرين فيها ما بغاو. ايوا لا وها الحاج، ما فيها بس الغيار كيوقع، وما فيها بس الا بغى يرجع مرته. مغنية خرجي هاد السوق. اي والله ينعل الشيطان الحاج، واللي غلب يعف، وعيط المزواره تمشي معايا لدارها. البنت ما عندها فين تمشي، وإلا كان بصح غرضك ترجع مرتك وتحيد عليها الدل، دير ليها شانها وديك الساعة ما نحيدها عليك. ما قلت يا عيبه الحاج، انا مزواره نديرها فوق راسي، وشنو المعمول دابا؟ إلا كنتي باغي مرتك وطامع في رجوعها عندي ليك شروط، إلا قدرتي توفيها مرتك اليوم قبل غدا ترجع ليك. اما هي الحاج؟ الشرط الأول دارها بوحدها، ما توصلها العجوزة ولا ضرة. والشرط الثاني بنتي إلا مشات حتى رجعت عندي مرة أخرى غتكون هذيك هي التالية. أما الشرط الثالث وجه بنتي ما يجي لا في وجه أمك ولا مرتك ولا حتى ولدك ولا بنتك اللي جاي في الطريق. ولكن الحاج، الا درت المزواره دارها راه خصني حتى الاخرى ندير لها دارها، امي لمن غنخليها؟ هذا هو كلامي الاخر، الا قدرتي على شروطي مرحبا، وإلا جاوك صعاب وما قدرتيش اعطيها براتها، انا نحطها فوق راسي وانت سير الله يعرضك التيسير. خرج عبد الغني من دار الحاج مهموم، كيفكر في هاد الشروط كي غيدير ليهم، حتى وصل لدارو ومشى قاصد امو لعل وعسى يرطب قلبها وتمشي ترد ليه مزواره، ولا على الاقل تقبل ليه بشروط الحاج. دخل عندها ولقاها جالسه كتغزل الصوف، حطات اللي في يديها وقالت: مدرا شنو طرا؟ دارت الشيطان نفس شتا ما تبعتكش هاد المره. هي كاع ما جاو جاي في وجهها، تلاقيت غير مع باها وامها. ايوا اش قالوا ليك؟ شرطوا عليا شي شروط الا بغيت نرجعها. ايه وشنو هما هاد الشروط؟ قال لي كنسكنها بوحدها وعمر وجهها يجي في وجهك.
لا يحييه المثلو في الاخر، داك الشينيت اللي بقى غير يبعدك عليا. ايوا شتي يا وليدي، كون تسمع ليا وتسوس عليك ديك السوسه قبل ما تسوسك، وما تخلي فيك غير العظام. ها العرا وليدي، اما عطيها باتساع وديها في مرتك اللي حامله لك باللي غيهز سميتك. اش باغي تاني بهذيك الشيطه؟ طلقها، قولوا حاليهم تبقى ليهم بين فم الناس ضحكه. ولكن امي، ما كاين ما ولكن، انت درتي اللي عليك، ولكن هي اللي تفرعنات وبغات دير كير في الكابين يديها. ما تخليهاش يا ولدي، ما تخليهاش تلعب بيك. طلقها ولدي، انا راضيه عليك، اما عطيها اتساع، راه ما يجي من وراها غير الصداع. الا باقي جبدتي ليا سميتها ولا سيرتها في هاد الدار، راني غنسخط عليك. وشنو غندير دابا؟ راه باينه، سير قول لباها باللي ما بقات لك نفس في بنته. وداك الشي اللي كان دار التاجر بكلا امو، ومن بعد الايام طلق هو ومزواره. واخا جاتهم صعيبه لا هو ولا هي، ما هانت عليهم عشره، ولكن العيب خرج والغيار كبر وما بقات فيه رجعه. وكان اللي كان وما يدوم غير الله في كل مكان. رجعت مزواره لضربها مطلقه، مرة تضحك مرة تبكي، تفكر الدل اللي دوزو عليها وتحمد الله حيت تفرقت معاه، وتفكر الايام الزينه وتبكي على فراقه وتتمنى تلقاه. وهذا حال الدنيا ما يدوم فيها حال. اما هو ما حس لا بحلاوه الولاد ولا بحلاوه الحياه من النهار اللي تعلق قلبه بها من دارو خرجات. ديما معصب وساهي وما عنده الخاطر، وبالتجارة راسو يواسي، يتلاها مع الناس ويرجع للدار يكملها بالنعاس. ولكن ما حد بنادم في الحياة يدير السباب ويمد الساق، والله هو الرزاق. ما دار العام على مزوارة حتى كانت الجمال الدين تزوجات وليه تكتبات، وبدات معاه من جديد الحياة. وعوضها الله وكرمها براجل من خيرة الرجال، ما فيه ما يتعيب ولا يتقال، الدين والصلاة والمال والجاه، وحتى من ولدو دارتو بحال ولدها. دازت 4 سنين على زواجها، حتى لواحد النهار لواحد العرسية وعجوزتها مشات. كانت عيانة غير ما بغات تخلي عجوزتها بوحدها، وبخاطرها شدات ومعاها مشات وحالفات الطريق حتى تلاقي العدو الصديق. تلاقاو بوردية وعجوزتها اللي كانوا حتى هما من المعروضين، بقاو غير حاضينها يطلعوا ويهبطوا فيها، والغيرة والحسد خارج من عينيهم. عندها الزهر بنت الحرام، شوفي اللباس اللي لابسه، كيتي انا اللي طايحه على راجل راسنا له هضر تما. اش كتبرقمي تما؟ ما قلت والو خالتي. رجعت مزوارة لدارها غير ما جهدت عليها الدوخة وزاد عليها العيا، وعلى طولتها طاحت سخفات. جات عجوزتها تجري خايفة عليها، وراجلها يرشها بالما والزهر ويفيق فيها حتى فاقت، وقال ليها: مالكي راسك قاصحه مزواره، هادي المره الثالثه وانت كتسخفي وما كتخلينيش نجيب الحكيمه. دابا غنخرج نجيبها وما تقوليش ليا لا، غيكونوا غير دوك العشوب اللي كتقيلي تاكلي فيهم وهما سباب. جات الحكيمة قلبتها وبالفرحة بشرتها وقالت ليها: راكي حاملة. من فرحتها بقات تبكي وتضحك، تحمد الله وتسجد اللي كرمها وعوضها بكل خير. دوزت حمالتها في الفشوش والخنات حتى تزادت للة البنات، وسمتها فرحة من كترت ما فرحت بيها. إيوا عاشوا في الليالي الملاح وكبروا ولادهم في الصلاح، وأنا مشيت وخليتهم وبعيني ما شفتهم. وهذا ما كان من حكاية حروب الدراير، وحكايتي مشات من غريب لغريب، وأنا بقيت مشابكة مع القريب. السلام عليكم الأحباب، مرحبا بكم في حكاية جديدة من حكايات من التراث.
كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. نوض ناس. هاد البرد هلكني، زيديني شي حنبل. الياقوت، واش مازال ما وجدت الحسوة؟ هاني جايبها جدة. كان يا مكان في زمان من الأزمان، في بلاد بعيدة على العيان، هادي يا سيادي واحد القبيلة كانت معروفة بزين بناتها الفتان. زينهم سلالة من العمة الخالة، اللي ما تزوج يسارع ويناتو ويسمع الكلام الموزون على وديناتو. هادي اللي غادية بقفطانها غادية وتبان، واللي طلقة سلفها ما فيها ما يتعب. أما لا دزتي من خيمة العزبات ما يغرك الشيطان، واخا غوليات قدت ومشمرات والقبيلة عليهم داويات. ايوا يا الحباب، هاد الليلة ماشي بحال ليالي، الليلة مسكها القوافي وبين حروفها هاز شلة كلام ومعاني. في دوار الزين اللي شجر الزيتون به طايرين، ناسو في الخير حاضرين وعلى الزمن صابرين. ساكنين 3 نقرات حرات غرات، على العين حاجبات، تبارك الرحمن سر عليهم والقفطان يواتيهم. الأولى سميتها الياقوت، قراتها الأيام وماليها فيها حيرين، تفكر بالعقل وزينها يفتل العيون، العين الريم الغزال والسالف حم بحلو الغراب. أما الثانية سميتها شهدة، داوي المجروح بكلامها تسلب الروح، وردة بعطرها فايحة وبزينها سايحة، تخلي الرايح مغلوب والغايب محروق. سيرتها شفاية للناظر يروي بها الحكاية. أما الثالثة هي الباتول، خبز ربي في طبقو، ما هي فهيمة ما هي غشيمة، خدت من الأيام الشفيعة وتعلمات من البيض القصيدة، مسقية بالنية والزين في عينيها يكتب حروف المعنية. مربياهما سيادي جداهم خضرة، مرا حكيمة قارية بحروف الزمان، ودات وجابت في الأيام ودايرة بلاصتها في القبيلة. دايرين على الميدة سقلاتي تعشاو ويقرقبوا الناب. الياقوت من بعد ما كملت زلافتها حطاتها ودوات. عييت اخواتاتي من هاد الحالة اللي درناه اليوم، نعاودلو خدة. شحال هذا وحنا في هاد الدوار، ما درنا علاش نفناو، ما زدنا كاين الناس القدام. عندك الحق اختي، ولكن ما تنسايش راه جاو مورانا شل العزبات وما داروا شي، علاش نقنطو حنايا وحنا تبارك الله يتعطى بينا المثال. الهضرة كانت دايرة بين الياقوت وشهدة، أما الباتول كانت غير كتحرك في عصيتها ساكتة وساهية، حتى حركتها الياقوت وقالت: أفين سيتي ولا في ولاد السلطان حرتي؟ ولد السلطان لقيتيه وكرهتيه، وشكون كره يا اختي؟ ولد السلطان اللي سمعنا ليه شلا كلام، طولتو سلامو وكحلت العين اللي مخبيه في شفرانو. اما كلامو الحلو مقطر ينافس العسل في صيامو، ديما نتمنى في منامي حتى ولا في حلمي سماني. ايوا انتي اللي جات معاك الباتول، حلمي ليا مع راسك. شوفي حنا فين وانتي كتفكري في سلهامو، حنا اللي جات معانا ماشيين بالحسوة، ما هي رفيسة ما هي طاجين، ما هي حتى الحيمات مشويين. مالكم مغشمين ومطيحين على راسكم الدايم؟ شوفوا بقلبكم مالنا اش ناقصنا. ناض الباتول تجمع الميدة، أما الياقوت جابت اللحوف وبدات تفرج فيهم، وشادة الجموع مع شهدة اللي كتقدم معاها الفراش. نوضو تناسو، يصبح ويفتعل،
العلم الله كيف تكون دايزة الليلة في القصر. وكي بغيتيها اختي الدوز، راه هما اللي عايشين، وعلى قبلهم يداروا الليلات يضلوا يختاروا في البنات اللي يوليو عروسات. كيدنا حنا اللي في هاد القبيله مدفونات ما عارفين حتى واش كاينات. طفاو الشمعة وكل وحدة بلاصتها شدات، والغطا عليها رمات وبخيالها سرحات، حتى تكلمت الياقوت وقالت: الشهدة فين سايتي؟ ما جاك نعاس؟ كنفكر في با اختي. لا علم الله با فين غابر، واش من حجيرة موس، واش مهليين فيه ولا سايرين يأدبوا فيه؟ انا حاسه غيجي النهار اللي رجع لينا فيه. شحال قدنا نبقاو مخبيين؟ راه حنا كبرنا، حتى حنا خصنا نخرجوا وعلى عشرة نقلبوا. الجنة اللي خلى لينا نهيا ونزرعوا فيه سريتو ما كتكفينا، واش غنبقاو صابرين حتى نموتو بالجوع؟ سكتي اش كتقولي هذيك العبيله؟ مالنا ما عندنا حقنا في هاد القبيله، راه حنا غير ساكتين ليهم، خايفين لا نشعلوا علينا الفتيله والجا ما يسكتوا الا حلينا فمهم علينا. عرفتي، كنفكر غدا نمشيو للسوق المليح اللي يبيعوا فيه الفيل والعليم، نجيبو غير الخبيراتية القليلة، نعرفوا اش داير في دار السلطان، واش كاين شي خبر على با اللي من نهار خرج بالقافلة ما بان. قولي يا الهبيله نجيبو قوتنا الليله، لا عولنا على جده راه صحتها ولات قليله. وكيفاش غنجيبو قدنا وحنا ما عندنا ما نبيعو يا هادي الفهيمة؟ وكيدنا غيبقى مدفون، هادي وقيتو نجبدوه. ايوا حضري معايا عقلك، الا كانوا التجار بالمتقان حنا بالعقل الحكام، خصنا نقنعو غير اللي شاده الجان جداتك باش تخلينا نمشيو بهدا. بقات الياقوت تفصل وشهدة تخيط، أما البتول دخلات في سابع نومة وعليها ما يحطوا اللومة. طفاو الشمعة عيونهم ناعسين يفكروا في غدا وفي قرارهم ثابتين، واخا عارفين السوق المليح ما يدخلوا غير الصحيح، أما الغشيم يدوروه الشناقة وما يخليوه يبيع. وهما بالفهامة والتحريميات عليها معولات، ما نخافش عليهم، فاهمات ومجبدات، نخافو غير على غيرهم وله لا يطيح شي صقع ليا من بين يديهم. ايوا يا السامعين، في قبيلة اخرى اللي فيها قصر السلطان معروفة بقبيلة الشرفة، ارض فرحانة بمالها خصبة وسخية، حيوطها متينة وساسها راكز، عفط فوقها وركز، ناسها ما يقولوا لا سير لهيه لا اجي لهنا ولا كعز، راخين حبال البلا والهم وعاضين في حبل المحبة، اللي معمرينها كبروا في الخير والخمير، والعين العامرة الشبعانة نعم، والودن الصمة اللي ما يغويها كلام لسان. وهذا ما تعرفوا به من زمان، ملي كان البو والميمة والولاد مازال صبيان. ايوا يا الحباب، في قصر السلطان عبد الرحمن اللي حاكم الناس بالصدق والمعقول والخلاق اللي سلب العقول، نحطو رحالنا وحاجتنا مقضية، نتبعو الطريق الزهر والناس المزية. هاد السلطانة سيادي اللي رزقوا الله 3 الرجال طولة والزين في بلادهم العربية. الأول منهم سميتو الزهر، طويل مثال النخلة، ما يهزو الريح وديما يتسابق للخير ويخلي التايه يرجع للطريق، كلامو تاج بين خوتو، معروف بالكلمة وصواب ويضوي في الظلمة. أما الثاني سميتو مسعود، مخلي بنات القبيلة فيه هايمين، في الزينو وشانو تالفين، ولكن فعايلو منو مبريين، الحروف كحلين شفار الخيل اللي في زينها دايخين. والثالث هو متعوس، يحكي على السالب متروك الفعل، عهدو بالمال يشري ليه الشان، وهو هايم يخيط في الكلام، زعما شراوها ماليها، واللي بقى ليه من الفهامة
يشفيها ويداويها. وخا هبيل عنده حقه من الزين، مزيان بوصالو الوقفة وحروف الزين من بعيد يلغالو. 3 د الرجال هربين من الزواج، يتشرطوا في الزينة والشينة والحشمة زورها قلال، واللي هرب للزواج هرب للطاعة. جيبوا السلطان بشروطهم، قاع بنات الهمة والشان حضرهم، وما خلى بنات القبايل ولا بنات العيان وحتى وحدة ما عمرت عينيهم. جالسين في قبة الزوار اللي تالفي لقى فيها وتاتو، وولد البلاد تزيد من مقامو، مضوين ليلهم بالقمرات الماء من نية مقدمين وانو النوايا والخلاق مرايا. جالسين مربعين يديهم يتسنى واللي غيتقدم في الكلام فيهم، حتى نطق مسعود كيدور في عينيه كي اليمامة. حتى وحدة ما تحمر الوجه. إلا كان هذا هو الزواج في بلادهم، أنا نبقى بلا زواج. علاه في بلادنا كاين شي زين بعدا غير النفض ديال اختها. أنا بغيت غير نعرف لاش هاد الوليمات الزواج وحتى وحدة فيهم في الزين ما تكسب. غير سكتة متعوس، ما تفكرنيش بوحدة كتعلي فيا عينيها بلا حيا بلا حشمة. أنا بشاني ومقامي تعلو فيا العينين، غشيمة ودميمة بغات الداب وهي ما عاطية لراسها قيمة. هز راسو الفوق كيتسنى الزهر يتكلم، شافو ساكت كيخمم، تقدم حداه كيشوفو واش غيتمتم عليه كلامو، شافو على عينيه كيفكر منين غيبدا حكامو، وتكلم الزهر وقال: حتى أنا بحالي بحالكم، خاطري مرتاح لحتى وحدة من دوك البنات، الطويلة القصيرة، واللي بغاها قلبي كاع ما لقيتها. مسعود مازال مفقوس، غادي جاي تنهيده مور تنهيده، كيفكر مفتون كيفاش غيختار عروسته وفين غيتثبت شوفتو. اما الزهر عيا ما يخمم، في الاخر جلس متكي على الحيط عاطي وجهو للسرجم وكيشوف في الدوار اللي قبالته مزين بالنوار، خيامو قلال وناسو ما يتسمع لغاهو ما يجبدو عار. بقى ساهي كيفكر حتى قطعو مسعود حط يدو فوق كتافو ونطق بكلامو: واش عجبك هاد العيشة؟ شفتك غا ساهي. ايوا هادشي اللي عطا الله خويا، الخير داير بينا واللي بغيناها تجينا. جينا حتى للزواج والعكس تسلط علينا. هاد القصر خاوي وخصهم ماليه، وهي الا خرجنا وقلبنا على زهرنا بيدينا. ايه حتى هذا كلام. الصباح نشدو طريقنا لدوار الزين يسيبنا، على الله تكون شي عروسه من نصيبنا. ايوا وهاد الدوار نهزو خيلنا ولا نمشيو كاع على رجلينا. اش غنقول لك، سمعت كلام داير بين الشجار. الدوار فيه المليح الذهب والزين، بناتو حاجبات على النطر مخبيات، خارج من يديهم العسل من خدمة الزرابي والحافي اللي ما شريت نزه. متعوس تقدم حتى هو عاجبو الحال منين نزل داك الفال. ايوا الصباح ميعادنا، الله ضحك لينا الايام ونصيبو شي عروسه يتضرب بها المثال. ايوا نخليوهم ينعسو هاد الليله ونتسناو الصباح يفتح علينا، يجمعوا رحيلهم ويقصدوا القبيله، واللي بغى العسل يصبر القريص النحل. صباح جديد في دوار الزين، ريحة الخبز فايحة وصوت الحمام سايحة، والشمس لما ساليتي عوينك بكري تلقاها عليك رايحة. في دار البنات دايرين على الميدة اللي مزينة بالحسوات السميدة والخبز السخون المدهون بالزبيدة. اما العسيلة من يد جدهم الحنينة حتى هي منسينة، بقفطانها المطروس والحزام الموروث مدورة عليها سبنية والعقيق مزين يديها اليمنية، باين عليها
عاقلة وفاهمة، الدية من الزمان وصبرة، مقرياهم ومقرصاهم، لا يغرهم كذاب ولا يضحك عليهم كذاب. باسوها من راسها وباركوا ليها صباحها، وبدات الفطور هي وبناتها، قولها وضحك عليها حتى وصلوا للخرجة اللي عوالين عليها. طلعت فيهم عينيها، بانت ليها شهدة، هز يديها اللي عيات ما تشرح ليها. واجدة غير سمعيني، انا عارفك خايفة علينا وتايقة فينا، ولكن حنا تبارك الله كبرنا وتعقلنا، ما كاين لاش تحبسيها علينا. ويشوف لك على عيني القندوح، وليتي تهزي يديك تدوري فيهم كلوح. هذاك السوق هو اللي ما تعتبوش، واش عارفين اش فيه ولا غير محمية فيكم؟ انا اللي شارفة ما كان خرج منه غير بالكشيفة ومنوح. إلا كنت يا جدة خايفة غير على الصغيورة فينا نديروها في عينينا، كان خلينا نمشيو للسوق عارفاك، نتعلمو حتى حنا نجيبو قوت الليلة. خضرة سالاو معاها بالتمسكين والحيلة، وما لقات عليهم جهد غير تقبل ليهم هاد الخريجة، وشافت فيهم وقالت: ايوا باش تجيبوا لي شي مصيدة، راه ما انتي جات اللي سكت في ناس القبيلة. ما تخافيش علينا، راك انتي اللي قريتينا حروف التحريمية وعلمتينا. ايوا كي غديروا تسلكوا من التجار وانتوما ما عندكم حتى متقاد وحتى حرفتي يديا ما نكسب. غير كوني هانية جدة، راه حتى حاجة ما تقد علينا، حنا ثلاثة وحتى الشيطان يخاف ويبرد من عوافينا. خضرة كانت غير سقلة، هي اللي عارفة، واخا يعياو ويبينوا الفهامة، من داخلهم الخوف والضرافة، تربوا حنان على بعضهم وما يخليو العدو يدخل بيناتهم. جمعوا الوقفة مع ولات من هاد المشية ما يجيو خاويات، وخضرة تدعي معاهم وتوصي: شدوا في بعضياتكم، عندكم البتول تبطر ليكم، راني خايفة عليها بعليكم. سيروا يا بنياتي وجيبوا قوت الليالي، اختاروا شي الحافي عليهم المقامي، حضيوا جنابكم وما تسمعوا الغريب واخا تعرفوه من القبيلة قريب. ايوا سيروا باش المغرب تسبكوا في خيمتكم، الله يرضي عليكم بنياتي. في قبيلة الشرفة، وبالضبط في قصر السلطان عبد الرحمن، لبسوا الخوت قشاش بهم وداروا طرابشهم باش ما يعرفهم حد، هزوا مونتهم وغطاهم وخرجوا من القصر طالبين رجاهم، مخليين القبيلة توجد في عشا الليلة. عوالين يقصدوا القبيلة حقاو الواد، كاينين شي مازالين مدين يديهم الحنة، بنات شي تاجر تما، عوال يزوجهم ويجمع اللمة. خرجوا مسلتين من باب الخزين، يصدموا في جليلهم زاربين، وصلوا لجنان الورد، كانت ريحته فايحة وشوفتو زاهية، وبنسمة الريح يميل. سبحانك يا جليل، تخلق وتصور وتزين الأرض بهذا المنظر الجميل. شدوا الطريق ضاحكين لاعبين، يشوفوا في جنابهم حاضين ويوصيوا بعضياتهم كاملين. ضربوا طريق طويلة حتى وصلوا لشي مجمع بان ليهم في شي أرض بعيدة. مسعود وقف والحمل وحط، قال سير تاح، ومرة يجبد سرة الدهب يحسب فيها ويتلف الوقت. شاف خوتو ونطق كيخمم: على حد علمي هذاك هو السوق، هي رحنا غاديين في الطريق الصحيحة، غندوزو من السوق ونخرجو في الدوار، تلقوا رجليكم وحدي وصواريكم نخرجو منو سالكين. كيبان ليا جماعتو قليلة وقناتو خاويين. متعوس حاط طمونتو وجالس حاضيهم، قانتو ساكت، العالم الله فاش كيخمم ولاش كيخطط. كملوا طريقهم عازمين حتى وصلوا لباب السوق وطاحوا جالسين، وتكلم مسعود وقال: وهذا موسم ماشي سوق، خير ديال عباد الله، محال واش نسلكوا هاد النهار. زيتو نسلكوا من هاد الطريق، وقيلا هي اللي غتوصلنا عند الحبيبك حيت العيني.
اجي لهنا داك العبيل، واش باغي ترجعنا منين جينا؟ تبعوني الا بغيتو تسلكو، متعوس جمع راسك، كون غا خليناك جايبين معانا خطيه. لا لا حيك، انا خطيه حك لكم ما يسماتك بالزهر، غا هاتر ما انت شاد الطريق ما انت شاد الارض. ما كتبوش اللي قالوا كون كان الزهر عنده الزهر كاع ما يطيح من الشجره. الزهر خلاهم وكمل الطريق. واش هو هبيل يدير راسو فيه؟ عارفو غمسالي يضل يجمع في المعاني. مسعود ومتعوس تابعينه حتى شافوه وقف، شير ليهم حتى لعقوا عليه وقال ليهم: شوف معايا مسعود، بان ليا شي جماعه كاينين هنا ومنهم نسا. ايوا كيف غنديرو نسلكو منهم الزهر وهما معمرين الطريق؟ انا شد ليا غير متعوس وحطيه لا يهضر، هذاك غا فمو يغرقنا في الوحل. دار مسعود يشد متعوس، لقى غير ريح وراه، شاف يمين وشمال وما بان ليه شي، ورجع شاف في الزهر اللي حتى هو شاف فيه وقال: ها اللي قلنا. ايوا دابا شد على قلبك ولد السلطان، القرد غيغمسنا في الغيس ويضحك فينا العديان. مصيبه هادي. ايوا اش غنديرو دابا؟ ايوا يا سيادي، مازال داويين حتى سمعوا الضحك والتقشاب والغنسة كيجهد، وتكلم الزهر وقال: صافي يا مسعود، بان العربون. ايوا كي غنديرو دابا نفكوه؟ طلعوا عليه لقاوه دايرين بيه البنات، اللي تشالي بيديها واللي تضحك وتدور في عينيها، وهاللي تزغرت وبالتعريجة في يديها حامية الطرح بيها، حتى نطقت وحدة فيهم وقالت لمتعوس: ايوا قول لينا انت منين؟ تبارك الله عاطي العيد. انا من لهيه، جينا من لهيه. يا شحال زوينه. متعوس حال فمو عجبو الحال، ضحكت البنت كتشالي بيديها، غمزات صاحبتها اللي حتى هي دارت عنده وقالت: فين غادي في هاد الشمس وشاد الطريق الطويله؟ قول لي بعدا، هز معاك شيمان ولا بان ليا ما تكسب حتى نتقال؟ هزين الدب نعطيه ليك غير على جال هاد الضحيكه والعوينات وهاد التبسيمه مزوجه. في جهة أخرى الزهر شاد مسعود بالفقصة، مسعود اللي غير كيتمتم وما هنا خاطرو على خوه. اش هاد الوحله فاش طحنا؟ هي قلت لك غير خطيه وزق فينا، كون غير خليناه في القصر وتهنينا. واش انا الخاطر نسمح فيه؟ عندك غير يمشي يقول لهم اصلو منين، صافي غير ندفنو راسنا هنا، غنوليو شمتة بين العديان والقيل والقال. الزهر طل خويا طل وشوف واش جاي. الزهر تقدم يشوف، ساعة في بلاصتو تسمر، ما قدر يتكلم ولا شفتو يكمل. دار شاف مسعود لقاه في جنبو مقنت، وتكلم مسعود وقال: زيد الزهر نفكو خونا، راه غاهبين ولا خليناه غير ما يزيد يفرش بينا. الزهر عيا يخمم، ما بيدو حيلة، كيشوف متعوس وسطهم مربع رجيلاتو، طالقة وديناتو يسمع ليهم ويعاود ليهم حتى هو حجاياتو. عاجبو الحال فحال ما تبعو رحال، نسى خوتو أغا شاف الزين دورهم عليه. ما جا الزهر فين يدخل المجمع النسا يفكو، حتى سمع شي صوت، توخر حاضي معاهم. كانوا 3 د العيالات في عينيه بانو كبارات، ولا غير من الحفس قم العبارات. تقدمت وحدة منهم مبين عليها الفاهمة والزعيمة فيهم، ونطقات بكلامها: سلام الله عليكم جماعة النساء. وعليكم السلام. سمعنا غناكم وجبنا لعندكم، تبارك الله شكون مولاتو؟ جاوبتها وحدة فيهم كانت معلية وعجبها راسها عليهم. تقدمت عندها الياقوت كتشوف متعوس وقالت: ايوا قولي لي هذا معاكم شفتو غا ساكت؟ لا لا بنت الخير، حنا غانسى بيناتنا، واللي جا دخل مرحبا به.
مسعود فرح فاش سمع هاد الكلام، قال صافي جا الفرج عليه ما يتلام. أما متعوس شاف فيها مصدوم وقال: يا كان حيلة، صافي سخيتي بيا وانا اللي تلقيت عروستي الزينة. إيوا يا السامعين، الزهر ما بقالو جهد فين يزيد يصبر، دخل بين النسا مقدم، جر متعوس وغادي بيه، وهو يجر حالف ما يتحرك ليه. لقى عروستو وعاد يفكر ويخمم. الياقوت جرات متعوس وفكاتو من يديه، والعيالات وقفوا وبغواتهم حماو الطرح عليه. فين غادي بيه؟ وشكون انت اللي تقدم؟ ما عرفناك صياد ولا غريب، يلا هدر تكلم. انت يا خير تنسى، ما عرفناك شريفة ولا حكيمة، اش دخل شطاتك في الراجل؟ خليك في جماعتك اللي لايقة بيك. أعطاها الزهر جوج كلمات وتم جر وجه النحس اللي جالس يفك منه يديه. وانت اش كتجي للراجل في صوابو وبقات في اللحية يكسبها شحال اللي مقيدو حمارو؟ طلق الراجل خليه يدافع على راسو. اسكتي وعرفي راسك مع من داوية، وانتي حالتك حالة العتروس، الحمو عاصية ونواحو يفيق الميت المغروس. اشوف هذاك خلقة الله، طلقوا ولا ما يعجبك حال ونجمعوا عليك أمة سيدنا محمد. باغي تخطفوا قدام هاد الوليات، ما حشمتيش. ايوا هاد الشي اللي بقى، غير توريني اش خاصني ندير، ولا شفتيني في صوابي نحير. دور الزهر وجهو إلى غير مسعود يفكو من هاد الوحلة، لقى غير الريح، بقى يشوفو يتغدد، ما فك متعوس تلف ليه مسعود. أما شهدة جرات اختها الياقوت، قربت منها وفي ودنها همسات: كملات الباه يا اختي، الصقعة غبرات. الله يا ربي فين غتكون مشات، جينا نسكاو الدالية صدقنا ملويين فيها. الزهر بقى واقف بلاصتو، عين على شهدة اللي كتهمس لختها، وعين على النسا اللي شادين في متعوس. متعوس اللي باقي معلق في يدين الزهر، ما عرف واش يفرح ولا يخاف. عينيه كيدورو بين شهدة والنسا اللي دايرين بيه، وبين الزهر اللي مفقوس عليه وكيقلب ليه على شي مخرج من هاد السوق. هذاك الزهر ولا سماك الله، واش باغي تديه بحال شي غنمة من السوق بلا حتى ما تسول واش باغيك، ولا غنتا من الصباح عليه تحوم؟ شكون قال لينا انت غاخاطفو بلا خاطرو، ولا باغي تبيعو عبيد في سوق المليح؟ ايوا دوية وجه البلا يا عود الند، هاد الشي اللي بغيتي لينا. ايوا بردو يا هاد الجوج، ما عرفناكم جيتو تفكوا ولا تغرقوا فيه. العزري خاسي راسو بينسى، سولوه بعدا لا يكون عاجبه شي وحده ما حدك هنا، دير اللازم وحنا راه شهود. ماشي وقت هاد الكلام، حنا دابا جينا وهزينا الرحال، طريقنا طويلة، صح بنات الفلينا داكشي لاش ما لقينا ليه حيلة، حتى جيتي انت وديك الحكيمة، ودابا خليناكم على خير نكملوا طريقنا، راه مازال تبعنا عشية وليلة. اشنو زعما؟ شفتينا من الفهامة قليلة، ختنا تلفات والخوكم تبعات، وحنا ما غنتحركوا مننا حتى يجيبها لينا. وفين كانوا عينيكم ملي تلفات وغبرات عليكم؟ وقيلا كانوا عينيها فيا، حنات فيا وتمنات تزوج بيا. سكت وجه البلا، دابا عاد تطلق لك اللسان، ووجهك كيف القنفوت المدلول، عامر شكو مازال زايدها بالذنوب. سمعي يا بنت الناس، حنا قاصدين السوق نقلبوا على خونا، وإلا بغيتو تتبعونا طريق واسعة وعريضة. كملوا طريقهم بربعة، الرجال مقدمين والخواتات مؤخرين. دخلوا لسوق المليح اللي كانوا قراب ليه، في بابو يبان لك الزرابي والسلعة الزينة والتجار يتنافسوا عليها، والناس تشري وتشطر، والمخير فيهم يتخير في الالوان ويغير. البنات عينيهم هاموا بالسلعة وريقهم سالوا، يشوفوا من هنا ويدوروا من هنا. اما الزهر ومتعوس سبقوهم كيقلبوا على مسعود. بقات شهدة مدورة عينيها في الملاح في اللي جنب يديها، حرير الدودة هالملفة الأصلية، هاتو بخيط الرفيع لونو بيض فقيع. حوالو عينيها وتشهت منهم شي لبسة حرة
دور بيها في دوار الزين وتحط عليها العين. واحد شوية الياقوت وقفت مسمرة منين سمعت صوت الباتول وقالت: ما خافيش عليا هاد الصوت، زيدي تبعيني نشوفو منين جاي. شهدة ما حيلتها للتواب اللي خلات بين يديها والملفة اللي حلمت بها. جرت تبع الياقوت يقلبوا بعينيهم حتى شافوا واحد المجمع داير به العيالات والرجال يتقاتلوا بالمتقال، شكون يعطي كتر وما يسالهم وليه المكان. تقدموا يشوفوا اش طاري. الياقوت تكحز في النساء اللي وحده فيهم الدفع في الاخرى وتدعي وتترجى ما تكون الباتول غطست في شي وحله، حتى بنت ليهم الباتول شد الحفقوقي ولاوي عليها واحد خرخوخي تشالي بيه وتعلي بصوتها وتنادي: راه واللي عندها السعد راقد، هاد اللحاف يوقفوا ويبيضوا ليها، يخلي العرسان يتخاطفوا عليها. لبسي الهبيله هاد اللحاف المزهار اللي لبساتو تبان زينه واخا شينه، اما لا لبساتو العزبه يدقوا في بابها الشرفه. ايوا قربوا راه ما بقاش، زيدوا يا العيالات. الياقوت وشهدة بقاو مصدومين، الجهد اللي جروها بيه ما قادرين حتى يتكلموا بيه. الباتول الهبيله دايره هادشي، المجمع حكماتو ونسى تخاطف على التواب وتشري، وهي غير ما زايده تعلي في صوتها وتشالي بالتواب، حتى بان ليها واحد الشارف وقالت ليه: انت باين عليك مازال عزري زين وكريم، غير حلم وتمنى بلا شريتي هاد الملحف تجيك لالة البنات وتولي انت تسهر الليالي وتبني لوتات في العلالي. الشارف تحلو ليه العينين، جبد كموسه ديال الذهب ومدها ليها كيبتسم، ما جات فين تعطيه اللحاف حتى تخطفوا عليه اليدين. البنات غير شافوا الطرحمه وجروا الباتول هاربين. اش كديري تما يا هاد الصقعه؟ خليتينا غنموتو بالخلعه وانتي خاشيه راسك هنا. ويلي يا اختي، بان ليا السوق حامي والدلال رامي والشارع ما، وهاد التاجر مسكين ما كيبيع ما كيشري، وقلت نعاونو ومنها نلقاو حتى حنا شي متقال نديو به شي حاجه لجده. ايوا تسناوني هنا نمشي نجيب رزقي من عنده بعدا. مشات الباتول وجابت 2 طرات من القروش من عند التاجر ورجعت عند خواتاتها. ايوا هانت يا اختي، حق لهم قالوها دوز على الواد الهرهوري لا دوز على السكوتي. ياك اختي شهده، ما تنسيش راه حنا دخلنا لسوق الشطاره والهضره الخاويه ما ترجع الجبال سهول، ما ترجع الصحراء عقول، والشهر اللي ما شد كراتو اش دخلني في حساباتو. وييه هالباتول عندك الحق اختي، الزمان صعيب وكثر فيه الهيب والناس تقيمك واش عندك في الجيب. نسيتو نهار مرضات جده ما لقينا لا صاحب ولا حبيب. ايوا زيدو تبعوني، راه 3 من الهبال، الغادي للسوق بلا مال والغادي للبير بلا حبال والجالس مع الناس وما رد البال. كملوا البنات طريقهم يتخيروا في المتاجر، من مول التواب لمول الحنة والسواق، شراو الخضرة والفاكهة والمسك العاطر وكل ما يتشهاه الخاطر، ورجعوا محملين بالخير والخمير على ظهر الحمير ديال الحمالة اللي كيهزو تقل الناس من السوق للدوار. اما الزهر ومتعوس مازالين في مجمع السوق كيدوروا بين العيالات والرجال ويقلبوا على مسعود يلقاوه ويكملوا طريقهم. اللي من زهرهم مسدود السوق عامر وعينيهم تقلب هنا ولهي، والزهر شاد في متعوس لا يعاود يتلف ليه ويضيع الجهد عليه، حتى تلاقاو القراب وتكلم الزهر وقال: اعطينا نشربو الله يعطيك الخير. مرحبا ولد الخير، غير هو الماء في السوق ماشي هو في الدوار، الغدار بجوج متقال. ودي غير عطينا نحيدو هاد الشحفه اللي جاب معاه وجوه البلا يستاهل يشري حتى بقنطار. أروى وعطشهم وجبت الزهر سرت القروش
ولمح القراب الذهب المنقوش وتكلم وقال: اسمح لي نقول لك ولد الخير، ديك السرة اللي هز معاك ماشي هادي بلاصتها، هذا سوق الشطارة، يوريوك من الربح قنطار ويديو لك راس المال، واليوم شلابية كتاب. حنا غير مدوزانا الطريق ومعولين حنا الدوار، والله يكثر خيرك. المهم انا غير قلت لك الا كنتي محضل راه كاينين في جنب السوق تجار الامانه وراس المال، تخلي امانتك عندهم من تقال حتى تقضي غرضك على خاطرك وترجع عندهم تاخد حاجتك. خير لك ما تبقى تدور بهم هنا حتى يدوروك المخاره، ما انت بالفضل ما انت براس المال. كمل القراب طريقه وبقى الزهر يخمم في كلامه. الحال مشى ومسعود مازال ما بان. دار عند متعوس وقال: فين سرات الذهب اللي هز معاك متعوس؟ هما في شكرت يا خويا، اش بغيتيهم؟ اراهم ليا نجمعهم عندي، كيشتي الزحام كتير، واللهم نجمعهم في شكاره وحده. بدا متعوس يقلب في شكرته ويعاود، ما لقى اثر للسرات ودار عند الزهر وقال: ايوا هالغدر بدا خويا، دارتها بيا الهبيله وقيلا تسرقت. انا هو الهبيل، انا ري على غدايدي. القرعه تحزمت بالسلاوي وبقاو يقطعوا الواد، الناس محزمه بالرجال وانا محزم بالرعاوي، واحد تابع النساء وواحد ما عرف سوء شي قاصد. غيكونوا غير دوك الزرموميات اللي جاو من التمات، هادوك اللي غيكونوا سرقوني. اللي شافهم من بعيد يقول الناس الزينه ساندمونا على النهار اللي عندهم جينا. انا اللي بل جاي معاكم، سديتهم ما قلتو فيا العجايب، دافعت عليكم رديتوني خايب. الله يتبعكم البلا، طريقكم كلها مصايب. زيد قدامي لهاد التجار، نحطو هاد جوج سرات قبل ما نترزى فيهم حتى هما، ونرجعو نقلبو على خوكا مجبد البلا. اش داك لسوق العيالات، ولا عجبك الشطيح والغنى؟ وداك الشي اللي كان قصدو واحد من التجار حطو عنده الامانه ورجعوا يكملوا التقلاب. راسهم زند بالشمس وقدمهم طاب، وواحد شويه كيبان ليهم مسعود مع جوج مخزنيه صحاح يديروا منو 4، وموراهم مرا وجوج ولاد. المرا شاده فيه والمخزنيه يجروا فيه، والولاد يقولوا: بانا يا بانا فين كنتي غابر علينا، شحال ما طليتي علينا، من نهار غبتي ما نشفات غير الحنينه. ايوا يا سيادي ما وقفوا حتى كانوا قدام دار القاضي واقفين يتسناو نوبتهم يدخلوا كاملين. الزهر ومتعوس كيشوفوا مصدومين حيرين، خوهم مزوج وداك الوتاد وهرب على المرا بجوج ولاد. وتكلم متعوس وقال: ايوا شوف لك الوجه الدحش، مزوج ووالد جوج ومزاحم معانا حنا. انا بغيت نعرف غير كيفاش دار ليها، غيكون غير في موسم الصياده. سكتنا الله يتبعك البلا، دابا عاد كملات دار القاضي اللي بقات، ما قدوه فيه زادوه فيه لا. الا مشاو حتى عرفوا سهمنا الليله تعود لينا الفضيحه. نطلبوا غير خوك يربط لسانه ويعقد عقده صحيحه. ايوا يا الحباب دخلوا عند القاضي. المرا تبكي ومن راجلها مسعود تشكي، وتطيح 10 من العين. مسعود كيحلف ويعطي لقلبه باللي ما يعرفها ما يدريها، وما عرف منين تسلطات عليه. القاضي شاف المرا وقال: تكلمي على لا، اش عندك؟ هذا راجل يا سيد القاضي، سمح فيا وخلى ليا ولادو صغار، من نهار دارو عامين ما شفتو مريتو، حتى لهاد النهار جا للدار هز ليا سرة الدهب اللي خدمت ودمرت وجمعتها بعرق كتافي. غير شفتو وجات العين في العين. هرب سيدي، شديت فيه تبعه حتى وصلنا للسوق، بديت نغوت حتى جاو المخزنيه ديالكم نعم سيدي وجابونا لهنا. اش كتقول انت في هاد الشي؟ انا سيدي ما عمري شفتها، ما كان عرفهاش سيدي، لا هي لا ولادها. كنت واقف ما بيا ما عليا،
حتى تسلطات عليا، تغوت وتقول فين نفقتك عليا. داروا بينا المخازنيه حتى ما بقيت عارف راسي من رجليا، وجابونا لهنا سيدي. ايه، قول لي، خديتي ليها سرة الدهب؟ لا سيدي، هي فعلا عندي سرة الذهب، ولكن راها ديالي يا سيدي، هي ماشي فيها حتى كي دايره. قولي لينا على لا، كي دايره السرة ديال الذهب ديالك؟ أسيدي كحلاو في أختو الذهبية، وبلي مرة فيها 50 فكة ذهبية. قول لينا، السرة كحلاو فيها خطو الذهبية؟ ايه سيدي. وفيها 50 فكة ذهبية؟ ايه سيدي. ايوا دابا البرهان بان، انت هارب من النفقة وزايدها بالكذوب علينا. اعطيها سرتها ونفقتها من نهار مشيتي عليها. ولكن سيدي راه عندي غير هاد السرة، وراها ديالي. نعم سيدي. مازال زايد في كذوبك علينا. اديوه، اعطيوه 20 جلدة، غير ولد وهرب. من اليوم تقود مراتك وولادك ولا ما يعجبك حال. شبع مسعود المشحط في عظيماته وزاد عطاها تذهيباته. اللهم في الذهب والمشحط، ولا توصل الخبار لبلاد الشرفة والسلطان اللي شرط عليهم حتى حد ما يعرف أصلهم ولا فصلهم، يقضيو غرضهم بالكتمان ويرجعوا في الحال. خرجوا من عند القاضي، المرأة فرحانة بالغنيمة، ومسعود خارج معقور، ما عرف يضحك ولا يبكي. دارتها به زغودة المنتوفة، غادي ويتحلف عليها ويقول: اش هاد الشي يا مول العقل؟ انت زعما علاش عولنا؟ والله ما تبقى فيها يا الزهر. انا نخلص النفقه على ولاد ما ولدتهمش ونزيد نكملها بالعصا. بغيت غير نعرف كي دارت حتى عرفت شنو في السره. ايوا حتى انت غير ما تلقى ما دير وتجبدهم تبقى تحسب فيهم، غتكون شفتك وحداتك. ولكن غير خليها، راه مول المكر يموت بالفقر، ومول النية نجاه الله من كل بليه. متعوس كان غير ساكت وكيدور في عينيه، شافو الزهر وجاه العجب وتكلم وقال: ياك ما كتقلب عليها، كنخمم فين غنباتو الليله. النهار فات وحنا مازال ماكلينا حتى الخبز هي القليله. تهديت يا داك المنحوس، صافي طاحو كتافك وكتفكر في الطعام. انت دواك نربطوك مع شي شجره اللي داز يصوت فيك. الله دير العقل وتولي فيك شويه د الرجله. مالي اش درت كاع، الزين اللي دارها ليا، غير شفتو والعقل طار ليا. وزيدون المكتاب ما عرفتو واش بين دوك النساء ولا مازال ما جا. الزهر قبل ما يجاوبو طاحت عينيه على مسعود وتفكر وقال: فين غيكونوا مشاو دوك الدفلات؟ حسهم مقطوع. العلم الله إنا طريق سلكو، حتى حنا ما نبقاوش هنا، نكملوا طريقنا. على الله نلقاو فين نأشيو الليله، شي جامع ولا شي خيمه. ايوا يلا نمشي نهز امانتي من عند التاجر بعدا، ومن بعد نكملوا طريقنا ونتوكلوا على الله ونقصدوا الدوار. اش من امانه؟ يلا نمشيو نتحركوا من هنا بعدا ومن بعد تعرف. وصلوا لخوت الحانوت التاجر اللي حطوا عنده الامانه. كان راجل كبير في السن، لحيته بيضة وعينيه يدوروا يمين وشمال، ووجهه يقطع الخميره من الدار. الزهر تقدم بالصواب وقال: السلام عليكم سيدي، جينا ناخدو امانتنا اللي خلينا عندك قبيله. التاجر كيحك في راسو ويدور عينيه في السما، بحال الا كيتفكر في شي دين كان عليه من عهد سيدنا نوح. امانه؟ اش من امانه ولدي؟ كي كتشوفوا راسي عامر بالمشاغل والبيع والشراء، بان ليا بحال الا تخالفت لكم مع شي تاجر اخر. كي كتشوفوا الحوانت متصافه والرزق مختلفه والتجار كتار. نعل الشيطان وحضر لي مانا الشريف. كيفاش ما عقلتيش؟ يلا حطيناها عندك هذه ساحات المكانه، جوج سرات ديال الذهب حمرين. واش باغي تدي لينا رزقنا؟ الله يهديك ولدي، انا راجل كبير
واللي فاتك بليله فاتك بحيله. السوق عامر بالشناقه والشلهبيه، يمكن شي حد تبعكم وسرقها ليكم. انا دكاني بابو محلول لولاد الناس، ما عندي علاش نكذب عليكم. بان لي طحنا في واحد ما يخاف ما يحشم، ووجهه قصح من الحجر. بقاو يتجابدوا معاه، تجمعوا الناس والغوات كتاب، وهو حالف لا عطاهمش متقال، ما عندهم شهود عليه وما بقى ما يتقال. ايوا يا الحباب، خرجوا الخوت بيديهم خاويين وخلوها ناس زمان. قال لك الناس من الناس والناس جناس، سي تحطوا فوق الراس وشي تحت رجلين ينداس. الناس كيف الملائكة تباس، وناس كيف الوسواس الخناس يستاهلوا الضرب بالمهراس. زيد اخويا زيد، القروش تجي وتغيب، والشبعة في القلب ماشي في الجيب. الحيط الطماع طويلة وحبال الكذوب قصيرة، وعمرو لا يربح مول الحيلة. قال لك دوار الزين، قول دوار لنصايب والبلا. النهار الاول خسرنا كل ما نكسبو. شدوا الخوت طريق القبيلة، وحتى الخواتات كانوا شادين الطريق قراب يوصلوا لدويرتهم. غاديين يصدموا في جليلهم سخفانين، وخا ما جابوا زربية داروا المزية، وجابوا سبنية مخبيين فيها جوج سرات، الأولى فلوس والثانية ذهب، وشواري عامر فوق ظهر الحمار اللي كان ديال الحمال، اللي حتى هو واحد من سكان الدوار سبقهم حيت كان عارف الدار. وقفات الياقوت ترد النفس وسولات الباتول. قولي لي يا الباتول، رزمة الفلوس عرفناها منين؟ ورزمة الدهب منين جاتك؟ خونتهم المتعوس اختي. ها ويلي على الزغبية، حنا قلنا سلكنا منهم وانتي دابا شركتي طريقنا بطريقهم. ما جات الياقوت تهز الحجرة حتى الباتول شدتها بجرية، خلاتها تجري موراها وتولول. وقفي هذيك مسلوت العنق، والله لا بقات فيك، حيدي يديك شهدة دارتها بينا. حنا قلنا بالكشيف باش هربنا منهم، وهي غير مازال توحلتنا فيهم. اجي لهنا فين تابعاها؟ واش ما كترضيش يجي الخير حتى لعندك وتقولي ما خاصني شي؟ وليني راك هبيله وقالوا ليها صغرتي. وهي الحق يتقال، بجوجكم خاصكم شي سلخة يسمعوا غواتكم هاد الليلة ناس الدوار. على زين لحافك تلقاي غا باش تبدليه. وسمعيني اختي، راه الفلوس تحيد الهموم، ما تضربيش اختي في الفخاط، راه ما مزيانش، غنبقى لكم بلا زواج. وسيري اش بغيت ليك عريس هبيل يهز القنديل ويقلب عليك، وملي تجي عنده بالحجر يجري عليك. وبعد انا جايبه لجده جوج كمسات، وحده ذهب والثانيه فلوس. وانتم يا هاد الفهيمات اجبتو من سوق المليح جايبين الريح. انا بعدا وخا هبيله نسلك راسي. ياك السراقه يا العزبه العاصيه وزيدها بتخرج العينين، ما انتي من المزوجين ما انتي من الوالدين، غافيك غالطين. واش نتوما خواتات ولا عدوات؟ سكتوا لا يسمعونا ناس الدوار. اعلم الله فين شدوا هادوك الثلاثه، واش من طريق سلكوا ليها. ياك ما جاك الحانينه بنت بويا. لا لا يحييك، انا غير خفت لا يتبعونا، وناس الدوار خصهم غير كيفاش يدورونا. وصلوا الخواتات لدارهم، شعلوا الفتيلة والقنديل والشمع به دايرين. الخضرة من قبيلة وهي في الفلوس تحسب وتخمم اش غدير بيهم. اما الذهب الباتو لخزناتو، وخلاتو لما جاوش يسولو فيه عاد لجدتها تعطيه التوالى به. نزلت شهدة زلاي في الحسوة بالحليب، بداو ياكلو ودخلو في الحديث، وخضرة ما قدها فرحة. سعدي وفرحي ببنياتي، تعلموا يجيبوا عشاهم ويتقارنوا ليا مع التجار. ايوا ما قلتوش ليا اش من بيعه وشريه اللي جابت لكم هاد الخير. البنات كيدوروا عينيهم، وحتى وحده ما زعما تتكلم فيهم، وخضرة بقات مركزه الشوفه فيهم وتدور عينيها من هادي لهادي. ادوي والسيبات ياك ما سرقتوه؟ ما سرقنا والو يا جده.
ها انت اجدة، ان نعاودوها لك بحال الخرافة ياك البنات. اي يا جدة، بحال الخرافة. كنا جالسين حتى سمعنا غوات الغاشي. كانت جماعة النسا به دايرين مفتول العينين زي الوقفة يسر الناظرين، وواحد الضحكة يا جدة تفيق الراكدين، وكلامو كضحكوا عليا ولا شفتوني مازال ساكته بغيتو تدوروها عليا؟ ما بغيتوش تقولوا منين جاكم هاد الخير؟ عندك يا بنات الحرام تكونوا سرقتوه لشي خادم السلطان. داك الذهب يا جدة خونا توهم المتعوس. الذهب؟ اين ذهب؟ مخبيونه عليا. لا ماشي هكاك جدة، راه غير خفناك تصدمي، قلنا حتى تشوفي الفلوس والكفاف وعاد نوريوك الذهب. ايوا شكون هاد متعوس؟ متعوس زماني. زمانك يا قليلة الحياة، كتقوليها في وجهي وتفرنسي كالراس المشوط. انا بغيت نعرف غير شكون هاد صقاليان اللي لقاتو رجليه معاكم. ما تقوليش هكاك جدة، كون شفتي خوتو مزيناتهم نقيلات يضويو الليل في ظلامو. ناض خضرة جمعت معاها بشحطة والبنات يفكوها وهي تزاوق في جدتها وتطلب فيها، عمرها تعاود. هاد الديب ندوزو، وداك متعوس اللي ما عرفنا خلقته حتى هو ندوزو. ايوا والفلوس الكفاف منين جاوكم؟ ولا ياك ماشي كنز هذا جنونو متفقين معاكم؟ انتي اللي قلتي لينا خدموا فهمتكم وشطارتكم، وداك الشيء اللي درنا، بعنا وشرينا والتجار غنينا، وزيدون هاد الفلوس زايده فينا ودايزه صدقه علينا. دوزو ترقدو. وراه يلاه تعاشت العشية جدة وباقي ما طاح الظلام. خلينا نتوانسو بكلامك وعاودي لينا على خيمة الراجل اللي مزوج 3 د العيالات. ما غاترقدوش، يصبح ويفتح ونشوفوا واش غنديروا بهاد الفلوس والذهب. اما حتى داك متعوس ولا سماه الله الا ما جات منه خبار الناس القبيله عاد نفرقوا هاد الهدمونات في الخزينه. في واحد الجهة أخرى من القبيلة الخوت موسدين حجيرات وكيخمموا كيف غيدوزوا هاد الليلة. طريقهم تلفات والظلمة طاحت وهما حتى من المنى ما كافياهم، حتى نتقصدهم متعوس ميت من البرد والجوع. كون غير تزوجنا من بنات الدوار، اش دانا لشي دوار زين. احنا ما لقينا حتى فين نباتو الليله، الناس ناعسين وحنا مازال نفكروا في الهموم فايقين. من حتى المنى ما قدانا، داك التمر كامل كلاه متعوس يدورو ينقب فيه كيف الحمامه العاكره. اراش ليا الزهر حداك شي جغمه ديال الماء، خشى يدو في شكرتو يجبد الماء يعطيه ليه، وجاه بحال الا سمع شي صوت جاي وكيقرب ليهم. مسعود سمعتي الغاشي؟ مسعود يلاه شرب الجغمه الاولى ووقف حدا خوه كيتصنت. اش غيكون الكلاد؟ لا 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 واقيلا ديال. اما متعوس كحز عند الزهر مخبي حداه، واخا تشوفوه الطولة والتجريدة راه غير خبز ربي في طبقو، كيخاف من خيالو لا تحرك بلا خبارو. والزهر حرك يديه كيقول لهم يسكتوا ويتكلموا بصوت خافض. جبد الخنجر وقف كيقلب منين جاي الصوت، يتصنت حتى بانت ليه كسيبة خروفة باينة تلف المولها. شدها الزهر وجايبها، غير شافها متعوس جمع الوقفة، ومسعود شد من عنده النعجة كيقلب فيها. جاب لينا الله باش نتعشاو هاد الليله. طلق لهنا النعجه كتفكر غير في كرشك. ما شتيش هاد الوحله اللي وصلنا ليها بسببكم؟ النعجه ديك الزابها غنربطوها معانا حتى يبان مولاها. مسعود دار عند متعوس وقال كون غير سمعتو الزهر وخليناك في القصر، جايب همك حليتي باب الشفا وخليتي العديان فينك تشفى. هاد نسا اش طلع لك منهم وانت غير تشوفهم يتحلوا لك العينين وتنسى منين جيتي. انا بعدا مشيت براجليا
ونعترف بها، حتى كون كانوا بنات الحرام ما تلقاو ما تجمعوا فيا. كيتك انت اللي شطحاتك مرا بين العادي والبعدي، خلاتك وقفتي قدام القاضي وتخلص النفقه على ولاد ماشي حتى ولادك. مسعود ما عجبو حال، طار عليه بقجة. اسكت هذاك الفوله المثقوبه، عاصيه ما طيب وجلوفها حارين. دابا جبدتيني وجبدتي بلايا يا وجه السطل المثقوب، ما يتلاوح ما يتبع ما يتشرى، اخرته يبقى في الزريبه يرشا. سكتونا، حقوا لي انا حساب لي جايب معايا الرجال عكايز يوريوني الطريق، ساعه جايب معايا خطيات فهمهم فهم الوليات. ايوا حاشاك، انت بعدا غاهبيل ما نلومكش حتى لا داروها بيك، غا مقراج مصدي لا جهدي تقال غا الدرع مفضي، نخافو على مول العقل لا مشى التطار ليه، نوليو فجري عليا نقطع لك في هاد الخلا، لا تالي لا وليت ولا بيك، المنى كملات وحتى الذهب والفلوس مشاو. كتهضر بحال انت ما دارها بيك حد، وانت التاجر ساسك من راسك لرجليك، جمع لك حب وتبن. ايوا يا سيادي، نط المطيفة بين الخوت، الزهر شد مسعود ما خلى فيه غير اللي نسى واللي قراوه الجدود، ومتعوس بيناتهم ما عرف يفرقهم ولا يخليهم، شد عنده النعجة يشوف فيها ويقول: انتي باش نفعتينا غا جايه تصدعينا، فالك كي وجهك جايه بعجاجتك. غا قولي لي انتي انس ولا جن؟ شفتك غا ساكته وتدور عينيك فيا. بلاتي انتوا ولا ذكر؟ واقيلا انتوا هازه الخير ومخبيه علينا، غا من داك الحليب بعدا دوقينا، كون غا جبتي معاك خوتك، انتي نشويوك هاد الليله وهما نربيوهم في الزريبه. ما جا فين يكمل كلامه حتى سمعوا اش يتخرشيج، داروا بثلاثة خايفين، بان ليهم راجل كبير شيباتو باينين وعينيه نايمين، قصدهم وتكلم: اش كديروا في هاد الخلا والقيفار؟ وديك النعجه راها ملكي. جمع الزهر الوقفة، انفض حوايجو وتكلم وقال: ما عرفنا شكون مولاها، واش تلفى على القطيع ولا غتجيبها الطريق. ايوا من كلامك باين حكيم وفهيم، بان ليا بحال سالفين، اين قبيله جيتو قاصدين؟ جينا منعتي لعند شي ناس لدوار الزين، وفي الطريق تلقاو لينا قطاع الطريق، سرقوا لنا المنى والمال اللي كنا عليه عوالين. انا هو الفقي ديال الدوار، وحرام نشوفكم مقطوعين ونخليكم في هاد الخلا تلفين. جمعوا الوقفه وتبعوني، الليله تباتوا عندي والصباح يصبح ويفتح، وكملوا اللي كنتوا عليه ناويين. الزهر فرح بالعراضة، عاون مسعود ناض وجر متعوس وتبعوا الراجل، وحتى من نعجة تابعة مولاها بلا ما يقيدها، عارفة طريقها، ومتعوس من وراها غادي ويقول ليها: من الصباح وانا نأسل ليها الكلام، وهي خلاتني وتبعات الكساب، كلهم بحال ما فيهم ثقة. ما بقيتيش تحشم، هز راسك وتوكد معانا، ربي يرسل لينا الراجل يخرجنا من هاد الوحله، نلقاو فين نباتو الليله. ولكن نيت سرك النيت كون غابتي موس ديك الحجيره، ناس دايرين بك الفاء والدياء. الفاعي هما دوك النقرات المصديات، الحمقات الهبيلات اللي داروها بينا وخلونا ملوحين في جناب القبيله. صافي دابا ما عندنا ما نديرو، العلم الله اش من طريق مشاو سالكين ولا اش من دور ساكنين. شافوا في الطريق لقاو راسهم واقفين في جبل صغير كيطلع على دوار مزيان بالنوار، داير به شجر الزيتون وبحيرة الليمون. الدوار زاهي واخا صغير كان منور وعاطي العين. الراجل كمل الطريق سبقهم والخطاوي تبعوه، غاديين ويشوفوا هاد الدوار اللي ما كانش يخطر على البال، وبينا من سميتو غايبة البرهان. وقف بيهم حدا خيمة صغيرة الغرس داير بيها، حل بابو وشاف فيهم وكلامو وجه ليهم: مرحبا بعابر السبيل، قولوا بسم الله ودخلوا، دابا راكم وليتو ضيافي ماشي من الغراب.
دخلوا برجليهم اليمنية وطبقوا أصولهم المهنية. راهم ولاد القصر، عارفين الصواب ويتضرب بيهم المثال. الفقيه كان راجل كبير عايش غير هو ومراته في الدار. دخلوا ارتاحوا وتحط اللي قسم الله، ومن بعد ما كلاو جبدوا الحديث على السراقة والقطاطعية وحتى على التجار الكبار اللي ياخدوا أمانة الناس وينكروهم. كلمة جبد كلمة وتكلم الفقيه وقال: ايه وليدي، الوقت تبدلات والناس تغيرات وكل ولا يقول راسي يا راسي. هذا شحال كانوا الناس بكثرة النية والإيمان والصدق اللي فيهم كانوا يسميوهم غير المعتصم بالله، الواثق بالله، المتوكل على الله. كانت الناس فيها الإيمان وليدي، ياك تايكا. ايه هادوك ناس زمان. ايوا دابا تخيلي معايا كنت انا مع هادوك الناس، اش كانوا زعما غيسميوني؟ قولي التايكا. ايوا انت راجلي فقي وديما هز التسابيح، ولكن فعيلك منك مبريين، والحق يتقال انت غتكون يا اما الشكوى لله يا اما العياذ بالله. الفقيه تعصب على مراته وقلب الطبلة وطار عليها بقجة: انا الشكوى لله. نوضوها صباط. متعوس هرب وبقى يطلع عليهم حدا الباب. اما الزهر ومسعود بقاو يفكوا المرا من يد راجلها لا يطيح الفقير الروح ويمشيو فيها كاملين. ما فكوها من يدو غير بالكشايف. بغاو يمشيو بحالهم وحلف الفقيه لا خلاهم حتى يباتوا عنده الليلة. صباح الصباح ناض تايكا وجدات الفطور على حقه وطريقه. المطلوع سخون والبطبوط بالعسل والسمن مدهون. فطروا وجبدوا حديث الزواج وتكلم الفقيه وقال: مادام قصدكم شريف، كاينين بنات الناس، وانا كنعرف بنات لاله خضراء، بنات الله يعمرها دار، الحشمه والحياه وديما حاجبات، ياك التايكا. وإلا بغيتو نمشيو معاكم انا والتايكا عندها مرحبا بالحق، حتى نمر العصر. ايوا حتى هذاك لا مس الفقي، والمعروضه من الخير يدوز العصر ونتوكلوا على الله. ودابا نخليوكم نمشيو نسرحوا رجلينا شويه في الدوار. ايوا صافي، العصر ميعادنا هنا. ايوا يا سيادي. الفقيه مشى يسرح غنيماته والخوت خرجوا يدوروا في الدوار يشوفوا حوال البلاد والعباد غاديين ومن حالتهم باينين غراب، اللي راها مشق الباب عليهم الطل، واللي تنقي الزرع وتغربل، واللي صايق حمارو بالقرط محمل. حتى وصلوا لجنب الواد يشوفوا في الماء ويحسبوا في الجراد، حاسين بالوقت غادي ويطول عليهم. رميو عينيهم بين السبول اللي معمرة الحقول والفلاحة اللي غرقين في الحصاد وكل باش مشغول. حتى عين متعوس رمقات تنسجن بالواد، قرب منهم وتخبى بين العواد، يطلع عليهم هايم فيهم وعويناتو يدبل فيهم. حتى وساعو عينيه ملي شاف الخواتات مالين الحافات، الخواتات اللي سرقوه في السوق. ايوا يا سيادي، الصقع المصنقع نقز العواد بلا ما يخمم ولا يعقل، كيجري جيتهم باش عندهم يوصل. النسا غير شافوه جايب عجاجتو حاميها الغوات، كل وحده رمات ما في يديها وهربات. خوتو اللي كانوا مرتاحين تحت الشجر وضلالو ناضوا تالعين تابعين الهبيل اللي معرفوه مالو، عيطولو يرجع في حالو. اما الخواتات جريا وحده حتى لخيمتهم، ما وقفوا حتى دخلوا عند خضرة جدتهم وسدوا الباب عليهم. مالكم جايين بإجاجتكم؟ اش واقع؟ متعوسة جدة، اللي سرقنا ليه الداق راه تابعنا. مازال يالله كيتمتموا بالكلام، حتى وصل المتعوس كيعيط بالجهد ويهرس الباب بالدقان. اخرج يا السراقه، هذا جهدك اليوم نحدو لك، غير بيا ولا بيك، اعطيني دابي ولا اليوم هنا نبات لك. خضرة عنده خرجت
هز المنجل وجوج حجرات وعينيها في خرجات. ياك لاباس، مالك جاي هاجم علينا؟ اشوف هداك راه الهاجم يموت شرع. متعوس غير شاف المنجل توخر ورا خوتو اللي وصلوا عليه، ومعاهم شي ناس اللي غير شافوا الخصام وجاو يعاونوا في الزحام. الا عندك شي حق راه غتديه بالتمام والكمال وبلا تخسر الهضره وزياده في الكلام. وزيدون، الذهب اللي اتهمتي بنياتي باللي سرقوه ليك راه لقاوه في مجمع السوق وجمعناه وخبعناه حتى يبان مولاه. ايوا هكا يرجع لنا الخير. سمحي لينا لالا وما تديش على خونا، راه الذهب ضاع لينا وشكينا باللي في داك الزحام تسرق لينا، وخونا اتهم بناتك حيت كانوا هما اللي قراب لينا. اشوف هداك وزن كلامك وعرف مقامك. حنا راه ما نعيشو غير من الحلال، وذهبكم كي لقاوه بناتي مازال. الفلوس ما تغرينا، ما تشري راحة البال، ما تخلي العمر يطوال. دخلت خضرة وخرجت ليهم سرة الذهب وليهم عطاتها، ودخلت حمد الله اللي تفكات، ومن الفضيحة والسرقة قدام ناس الدوار نجات. ايوا يا سيادي، رجعوا الخوت الذهب ومشاو لخيمة الفقي اللي كان حتى هو رجع من السرحة. كلاو اللي قسم الله وصلاو العصر، وتموا خارجين قاصدين دار البنات فيهم خاطبين. غير وقفوا قدام الدار بقاو يشوفوا بعضياتهم حيرين. هادي هي دار السراقة اللي كانوا غير قبيلة تابعين، وليها دابا راجعين. ما جاو فين ينطقوا حتى كانت التايكة سبقاتهم للباب، دقات وخضرة قدامها وقفات. هادو نتوما مالكم راجعين؟ ياك ما لقيتو امانتكم ناقصه؟ حاشا لالا، راه غير ما تفاهمناش وقلت الصواب منا ما ديريهاش. كتعرفوا بعضياتكم. ايوا خضرة، غنكملو كلامنا برا. ما ديريهاش مني قلت الصوابات تايكه. دخلي مرحبا بك ومرحبا باللي جاو جاب. وجدوا البنات الضيافة ورحبوا بهم وجلسوا يدي ويجيبوا في الكلام. وتكلم الفقي وقال: ايوا لالا خضرا، هاد الخوت ولاد الناس، واخا ما عرفتهم ولكن فعلهم تشات لهم. قصدوا قبيلتنا يقلبوا على فين يقبل نحاسهم، وانا قلت لهم ما تلقاوش خير من بنات لالا خضرا، التربيه والخلاق. ايوا السي الفقي، انت راك عارف بنياتي وانا ما نحتاج نشكرهم ليكم. حادقات زينات وحجبات، وزين المراه في الستره، والراجل ما يتقص بالهضره، وما تحكم على بنادم من نظره. واخا اتهمونا بالسرقه الله يسامح، واللي غلب يعرف. ايوا هذا هو المضمون في بنت الدار الكبيره، وحنا لالا خضرا ملي عرفنا قصدهم شريف ما جا في بالنا غير نتوما. مرحبا السي الفقي، ما قلتو عيب، ولكن عندي واحد الشرط. ضيافة النبي 3 ايام وحنا غنضيفوكم 7 ايام و7 ليالي تباتوا في دار الفقي. كيشتو حنا راه ما عندنا رجال، وبالنهار تجيو تعاونوني في الكسيبه والبلاد، وإلا كانت منكم الكاينه وكتاب اللي كتاب توليو من نصيب البنات. ما قلتي عيب ما خطيتي صوابه لالا خضرا، الله يسخر. وكان اللي كان صفاو الخواطر باللي اللي باتوا في دار الفقي، وبالنهار يرجعوا عند خضرة يصرحوا الكسيبة، يحرثوا البلاد ويحطبوا العواد، يهزوا العتلة والفاس، يقلبوا الارض ويشموا ريحة التراب. الزهر ومسعود اللي كانوا فرحانين حيت في قصر السلطان كل شي كان كيجي حتى لعندهم، وحسوا بحلاوته من اللي خدموه بيديهم. اما متعوس النهار وما طال يشكي ويبكي، ما يهز فاس، ما يسد فمه ويسكت كي الناس. اللسان ماضي والدراع قاضي. دازوا ليام وخضرا بيهم هازة راسها وفرحات، وعلى بناتها تهنات. وفي النهار السابع جا الفقي والشهود وتكتب الكتاب. تجمعوا بالليل على ضوء الشمعة والقنديل، يقشبوا ويتفكروا السوق ومجرى معاهم، ويضحكوا
تتفكروا المرأة اللي دات مسعود للقاضي والتاجر اللي دا رزق مسعود. بقات خضرا تسمع الضحك وفي خاطرها العالم كيدا تدمر، وقالت ولا عليكم غدا السوق غتمشيو معايا رجلي برجلكم، ما ترجعوا لقبيلتكم نتوما وعيالاتكم حتى ترجعوا كاع اللي مشى ليكم. انا ما نخليش اللي يقول دارها بنسابي، غير تبعوني يا وليداتي واللي قلتها لكم ديروها. مشاو الخوت وعيالاتهم وخضرا معاهم حتى وصلوا للسوق، ودار مسعود ما وصاتو بيه خضرا قصد مجلس القاضي وتكلم وقال انا اسيدي شاد طريق القبيله بعيده، ومراتي اللي خلصت نفقت هذاك السوق ما بغات تخلي ولادي ولا غير واحد منهم يمشي معايا يتعلم ما ينفع من التجاره ويعمر راسو به، وقصدكم اسيدي تعيطوا ليها وديروا حل بيني وبينها. وداك الشي اللي كان مشاو للمخازنية حتى حضروها هي وولادها وقدام القاضي وقفات. امال كان لا حرم الراجل من ولادو، كيما عندك الحق فيهم حتى هو عنده الحق فيهم، ومن حقه يدي ولادو يعلمهم التجاره وما ينفعهم، ودابا غتخلي الراجل يدي ولادو معاه يتعلموا ما ينفعهم. المرا ما لقات ما دير غير انها تسلم ليه واحد من ولادها. الا رفضات خاصها تبرر علاش، وإلا قبلات كبتها ما تهناش. اما الا سخن عليها راسها واعترفات بكذوبها غدوز الحبس وتزيدها بالمشحاط. خرجوا من عند القاضي ومسعود جر واحد من الولاد اللي يبكي ويحط 10 من العين. غير بعدوا من دار القاضي وتبعاتو المرا في الحين تطلب فيه وتزاوق يرد ليها ولدها وترد ليه كل ما خدت منه. رجع مسعود السرة ديالو ومشاو لدكان التاجر. دخلوا البنات من التمات هازين ذهيبة متعوس وفلوس مسعود، وتقدمات وحدة منهم وقالت السلام عليكم اسيدي. مرحبا مرحبا، اش حب خاطر لالا؟ جينا قاصدين كل مقصود الله اسيدي، نعتو لينا محلك شي ناس وشكروك لينا بالصدق والاخلاص. ايوا كي شتي حنا 3 ديال الخواتات جانا شي صفر على غفله وبغينا نخليو عندك رزقنا حتى نرجعو، وانت عارف الطريق ما خطاها لا قطعي ولا شلعبي. ايه مرحبا بنات سيدي، جيتو للدكان الصحيح. التاجر غير شاف الذهب والفلوس الكثيرة طمع، والطمع يفسد الطبع، والمتربي في الخير يشم يدو يشبع. اما المربي في الجوع بمال الدنيا ما يقنع. مازال التاجر يدور في عينيه وشاد الفلوس والذهب بين يديه حتى دخلوا الخوت. ايوا التاجر، عقلتي علينا ولا مازال؟ حنا بالاماره اللي السوق الفايت خلينا عندك دوك الصفات ديال الذهب. ايه عقلت عليكم وليدي، كاينه امانتكم كاينه، انا غنجبدها. هاي امانتكم وليدي كيف ما عطيتوها ليا في الحفظ والصون. خداو الخوت ذهبهم وخرجوا، ودخلات خضرة عند البنات تجري وتقول للياتي بنات سيدي قال لكم سيدي السفر تأجل وما غيكون من هنا شهر، وما كاين ليش تخليو رزقكم دابا هنا. ايوا هذا خبر مزيان، وملي ما بقى صفر سمح لينا سيدي وخلينا لك راحة البال. خرجوا الخوات مع جداهم، خلاو التاجر غيحماق. ومنين غتجي راحة البال وهو اللي ما شد اللي شافت عينيه، ما بقى ليه اللي كان بين يديه. رجعوا للقبيلة ووصت خضرة جيرانها على أرضها وبهيمتها، ومع الفجر ركبوا على الخيل اللي شراوهم من السوق وشدوا الطريق لقبيلة الشرفة. الطريق كاملة والبنات يخمموا فين غيعيشوا واش من دار غيسكنوا، غاديين بالنية ناويين يصبروا ويبنيو عشهم ويديروا حتى هما دويرتهم فين ما كان، وما عارفين باللي رجالهم هما ولاد السلطان. دخلوا للقبيلة وبقاو غاديين حتى وصلوا للقصر
اللي كان بني عالي أرضو من الرخام الغالي. بقاو غاديين ساكتين ويدوروا في عينيهم حالين، واش رجالهم في القصر خدامين ولا راهم فيهم غلطين؟ حتى تعرضوا ليهم الخدم بالحليب والتمر، كيزغرتوا فرحانين وبهم مرحبين، وما كيقولوا غير بمرحبا بولاد السلطان ومرحبا بعيالاتهم. عاد فهموا الخواتات المقاملة جاو، وعيالات من ولاو عيالات ولاد السلطان عبد الرحمن. أما خضرة فرحتها فرحة، بقات زغرات وتشطح بالفرحة. وهكا يا سيادي الزهر تزوج بالياقوت، العقل لقى العقل، ومسعود تزوج بشهدة، ومتعوس تزوج بالباتول. داروا عرس فيه 7 أيام و7 ليالي، ما شفت بحالو عين، ما سمعت به ودان. وعاشوا في تبات ونبات، خلفوا الصبيان والبنات، ومشات حكايتي من واد لواد، وبقيت أنا مع الحباب والجواد. شدوا بلايصكم وتغطوا مزيان، عطيوني ودنيكم باش نعاود لكم على عويشة مولات المرايا، نشوفوا حكايتها منين بدات وفين وصلات، واش باقي فيها فعيل الدويبة ولا عطات حمرتها وحجات. ولكن قبل ما تبخلوش عليا بلايك وتعليق واشتركوا وفعلوا الجرس إلا كنتوا أول مرة كتشوفوا القناة. كان يا مكان في زمان من الأزمان، في أرض بين الجبال والويدان، جنة الأرض في ملك الرحمن، محرزة بالسهام ما يدخلها لا صغير ولا كبير ولو في المنام. أما النخلة اللي طولها طول النهار، سرها ما يعرفوه غير هم الشيطان. في وسط قبيلة سميتها الزنان، هاد القبيلة اللي معمرها الإنس والجان، ناسها عايشين في أمان، ما يعرفوا لا هموم ولا حزان، حتى النهار اللي تقلب حال القبيلة سفاح علاه. في يوم من أيام الصيف، مع القيلة والشمس حامية، هاج عليهم الواد، ما سبق لا شتا ولا غمام، دا شلة قومان، رجال ونسا وصبيان، وحتى من الغنم والبقر، خرب الفلاحة وقلع الشجر، عمر الديور طين وحجر. ومن داك النهار ولات القبيلة كل عشية يجيهم الواد، حتى تخلعوا وما بقوا حاسين لا بهنا ولا بأمان. وكل واحد منهم هز رحاله وما بقالو أخوة المكان. ومن بين هاد الناس كان قايد الدوار اللي صبح الله كريم، من المال والجاه الواحد من العيان، ما يكسب ما يعلم، ما خرج غير بمراته عويشة وخوها ميمون وولدهم الغالي. تاهو في أرض الله يقلبوا على بلاد جديدة تستقبلهم ويبداو فيها حياتهم. بقاو غاديين في الطريق والصحاري بالأيام والليالي، رجاهم في الله وقلوبهم عامرة هم وتخمام. طاح الليل وبانت قمرته، ومن بعيد بانت عافية حدا خيمة في الخلا، ومنها قربوا يطلبوا ضيف الله ويرتاحوا، ومن برد وسمرة الليل يتستروا. كانت خيمة كبيرة ولكن ما لقاو فيها لا غاشي ولا ماشي، غير هياضر وفراش راشي. واقفين كيشوفوا بعضياتهم، تا وقفات وراهم مرا لابسه كلشي كحل، مغطيه وجهها باللتام وشاده عود كحل من الجام. ما تململات ما معاهم تكلمات، شارت ليهم بيديها يدخلوا الخيمه، ومشات جابت ليهم التمر وحليب الناقات وخبز سخون يلا خرج من الكانون، وحتى زيت وزيتون. شارت ليهم ياكلوا ومشات جهة العافية، رشات ونعسات خلاتهم كيدوروا في عينيهم. قالوا يمكن زيزونا ولا ما عزيز عليها كلام، ولكن الغريب أنه ما بين عندها لا منى ولا زاد، ما كاين حدا الخيمة لا غنم ولا جمال ولا عواد حتى باش يطيب الخبز في الفران. أما العافية اللي زاهرة ما تحتها غير الرماد، حتى واحد منهم ما تكلم مع الآخر، كلاو اللي قسم الله ونعسوا حتى صبح الحال. فاقوا على ضوء الشمس اللي عمى عينيهم، لقاو راسهم مفرشين الأرض ومغطيين بالسما،
ما كاين لا خيمة لا فراش ولا مرأة. ما فهموا اللي صرا، وكل واحد منهم حسبها حلمة. كتموا سرهم ونواو يكملوا طريقهم، حتى شافت عويشة شي حاجة كتبري في الأرض. هزاتها، لقاتها مراية شكلها كيبهر زوينة، عجبتها ودارتها فرحالها. بقاو غاديين في أرض الله الواسعة حتى طابوا قدامهم وقربت تسالي بنتهم. الحاصل وما فيه، طريقهم كانت شديدة وتمناو غير وقتاش تبان ليهم ريحة بنادم ولا خياله. أما ميمون نسيب القايد كان غادي ويصوت وطالع ليه الدم، ومرة يشوف عويشة ويبركم. هادو ولد الهم قتولو قد عرضو وطامع فيا انا نهز ليه ولدو. هبطها بليدي، هبط سرحها صب رجليك، راه يدي يركدو عليا او وحاول على حمارك تحج عليه. اش كتبرقم سما داك بوكرش؟ عافيت رياس خفتي وتقاد عليك الجهد. ايوا ملي كنت نقول لك اربط لي منيا يا ميمون، راه ما غيبقى فيك جهد. كنتي دير ودن سمكه ودن مقطوعه كتضل الليل والنهار تصرت ما تعقل. وهز دابا الولد راه غيعيا، يلا طيح شويه من ديك الشحمه اللي غلفت لك القلب وبشات لك العينين. ارا نسرحك ميمون شويه وجر هاد العود برحيلو نتايا. لا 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 لا, لا مولاي، اللهم من القاية مع سيد الغالي ولا مع داك العود الركال ما كيحملش خلقتي تكون مشاركه انا وياه الورد. غير نقرب ليه يجمعها معايا بواحد الدقه حتى كيبان لي البحر في السماء. يلا طلعوا ترخفوا عليا. وباز حتى حاجه ما عجبك غدورو تبكي وتشكي، نفعنا غا بسكاتك. بركه غا هاد الصهد ديال سيدي ربي. على سلامتكم، الديور بداو يبانوا، صبروا عليا نسول هاد الفلاح. السلام عليكم التيدي، اسمح لي نسولك عافاك. وعليكم السلام سيدي، مرحبا سول وليدي. ظاهر ليا غا نرحالكم، نتوما غراب على القبيله، اش حب خاطركم وفاش نقدر نعاونكم؟ هزاتنا المكاتب لهاد البلاد وما كرهناش ندقو فيها الوتاد. شور عليا الله ينقي طريقك من الشوك، فين نقدر نلقى شي سكينه سكون نقيه وعلى قد الحال؟ ناس القبيله ناس الله يعمرها دار، ما يجبدوا عيب ما يصرفوا فيك عار، ما يوصلوك في شر. دخلوا غير بنيتكم صافيه وما تدخلوا بنيه الخضر. تبعني يا وليدي، غنديك لواحد الدويره عندي، يلا خرجوا منها شي مساخط الوالدين تيشحفوني عاد يخلصوني. الحمد لله اللي درقوك ما منهم عليا. وعويشه شي مال هاد الاقرش مزاكل فهدرتو، ياك عاد دابا كان يقول لينا ناس الدوار الله يعمرها دار، ودابا ولا يسب ويعرق. الناس فين ما مشيتي طوب وحجر واللي تحك نحاسو غتجبد باسو، ولو يكون عندكم ضر من الصبر. زيدو سكتنا دابا يسمعك ويغلح لينا التمام. بقاو غاديين طريق كامله الناس كيشوفوا فيهم، حيت باينه فيهم برانيين ومن لباسهم باين عليهم العز، غير مكتب الله كيتصرف فيهم. تلاتهم الايام من القصور الكبار لديور الدوار، وسبحان اللي بيتها فشان ويصبحها فشان. ما تخفى عليه حوال العباد وعليهم يجود من فضل المنان. سكنوا في الدار من برا مجردة ومن الداخل ركانيها مدودة، كانت حالتها حالة، ولكن اللهم هي ولا يبقوا في الخلا. المهم على قد جهدهم وفلوسهم وكرهها ما يغلبهم. ارتاحوا وكلاو اللي قسم الله، وخرج القايد سلام يقلب على شي خدمة فاش ما كان. المهم تكفيه وعلى دوير الزمن تسيه. بعد ما كانوا يقصدوه الناس ولا هو يوقف على من يقرا حسنته يخدموا باش يوكل ولادو. اما عويشه وخوها جمعوا الدار وطيبوا عشاهم وعطوها لتقرقي بالناب حتى رجع سلام فرحان حيت لقى خدمه في الفران. السيد القايد يخدم في الفران، ما تقولهاش يا مولاي وما لقيتي غير الفران توليك حلب الحموم والرماد وتشوط بالعواد، ما نبغيهاش ليك. هذا الله معاك، شهمتيني وطيبتي لي لساني بالهضره. شفاري طاحوا بقوه ما كان غمز فيك زدك الدلقوش عندك. يخليها في قاعده ماش كنبلوج وهضرتك ديما هضره. اش ليك انت؟ ها قول لي اش ليك؟ راه موحتاج يجي نهار ويحتاج، والخدمه اللي ما هنا تعيش. الخدمه في الفران
ما هي لعب ولا حرام. والراجل هو اللي يجيب طرف الخبز الحلال لولادو، واخا يخدم فاش ما كان. وداك مول الفران اللي ما عاجبك لا هو اللي كيطيب لك خبزك. النهار ما طال وجهه للعافيه وظهره للصهد. ودابا سد عليا هاد الموضوع ونوض نطلع ضابك قبل ما نوض وعطيهم لك. شتك هاد الايامات ولا لسانك سابق سنادك، ياك ما نسيتي راسك، ولا غير قس الكبير مع عبيدو ولا يعطيوه الدق ويزيدو. سلام ما عجبو حال وتقلق من داك الكلام. ناض مشى ينعس وكل شي ضرب الطم. بردتي دابا واكل تاكل فيه جرديد. راه عقل راه تبقى حتى تلقى صاحب دعوتك اللي يخليك ترد داك اللسان. سير اش بغيت ليك مرا اللي تصبح عليك بالنقيل وتمسك بالشخير، تعرفك في السوق بالمشي وتقل الشواري، ما تسكت عليك ما نجيبو ارا وتغرخك دراري. وبقى تميق فيا تما غنوض من حداك حسن ليا قبل ما تطرطق ليا المراره. مشات ايام وجات ايام، كانت عويشه تسلاك وتعدي باللي عطا الله، قنعه باللي حكمت به القسمه المكتبه في السما. وفي واحد النهار حاكم البلاد صيفط بالرحل لكل قبيله. لا إله إلا الله يا أهل القبيلة، الحاضر يعلم الغايب. قال لكم سيد الحاكم كل دار يجي منها اليوم راجل صحيح مواه باش يشارك في الحرب مع الحاكم ضد العدو الغدار اللي بغى يدخل البلاد وينهب كل بيت ودار، واللي تخلف على الميعاد حسابه عسير ويتطرد من البلاد. لا إله إلا الله يا أهل القبيلة، راني بلغت وما بقات عليا لومة. غير سمعت عويشه هاد الخبار هي واللي معاها في الدار، قلبها تكمش وعينيها عمرو دموع وغرغرو. ما تخافيش الهبيله، واش نسيتي باللي كنت واحد من الفرسان وسيفي قهر شحال من الشرار؟ هذه هي الوجيبه باش نتقرب من الحاكم، وإلا كان راجل مزيان نعاود ليه علينا، ما تعرفي يلقى لي شي بنصيف شي قبيله ونرجعوا لحياة القديمه. وها ميمون يمشي هو وبقى انت. لا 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 ابدا، واخا يخرجها ليا الحكيم شيط عليا صحتي. وزيدون انا داكشي ما نعرف منين نبداه، انا غير كنشوف الدم كنسخف. بقى ليا غنهز الماس والجناوه نبقى نجري ونشالي بهم كي الحمق. لا لا، وزيدون شكون قال لك انا سميتي ميمون؟ انا ميمون هاد الساعه، ما عطاونيش بالتقار العار. جمعت عويشه لراجلها حوايجو توادعوا معاه وجلست تبكي وتخمم حتى وقف عليها ميمون. ما عييتيش من هاد البكا ليل ونهار، كاع هذا بغو فيك. نوضي نقلبوا على ما ناكلو، البغو ديالك ما غاديش يجيب لينا الخبز تاع فمنا. المهم كنت كنهز شي حوايج وهي طيح منهم هاد المرايه. باقا هاد اللولاد تبقشيش ما بغاتش تحيد منك وباز زمان كونش خبيتها بيديا في السنادقه، دارت رجلي ونقزت عندك اراها لنا. ايوا جبديها مره كحلي وسوكي بيها وانتي وليتي صفرا. يرجع سلام من الحرب تخلعيه يعاود يرجع فين كان. وتاني هاز الزواق وحنا في الهم قلت شي وحلين بغاتي تضحك فيا الناس يوليو يقولوا ايوا هادي من الغرايب، مرا مكحله والراجل غايب. وغير على وجهي عافاك هاكي هالمكحله والسواك، راه والله ما كرهت نشوفك ضحكه. نغني لك ونشطح لك كاع العار غنشوفك ضحكه. انتي سمعي وها ماليا زينك ما شافت بحالو عينيا، وها ماليا وها ماليا سوكي يا عويشه يهديك الله ماليا وها ماليا. ايوا صوت عندك يالله ما طلي داك الكحول والسواك نديرو لمالك خاطرهم. شدت عويشه المرايه غير شافت فيها وهي تنطق وتتكلم. عويشه وميمون صمروا بالخلعه في بلايصهم ما عرفوا باش تبلاو. شافت عويشه في ميمون وقالت ليه ايوا هي هادي نوضو الهبيله تشطح درتها بصح وكيتي عليا هاماليه صح درتي لينا ومالك. المصيبه هي اللي كانوا مخرجين بحالك، حنا بالله وبالشرع معاهم. بسم الله الرحمن الرحيم، حنا من الله وبالشرع معاك لالا المرايه، ما بغينا لا كحل ولا سواك، غير سمحي لينا لا صدعناك. عمري نغني ولا نحل هاد القش عندي،
انا راني سقع مسنقع زغبي كعبي. عليكم الامان يا هالمكان، انا اللي صنعني من الجان، مرايا زينه تنطق بالحكمه بلا سنان بلا لسان، خلاوني الجدود من يد اليد توصلت لهاد الزمان، كلامي كله فايده ومعان، هديه عينك تجيبي طرف الخبز ليك واللي ليك، بالحق تهلاي فيا لا نطيح في يد غيرك من الانسان، راهي تعقد ليا اللسان. ايوا دابا قولي لي شنو اللي لازم عليا، بالحق راني ما نعطي خبزه واجده، ما نعطي درهم ما نعطي ريال، خدمتي نزوج ونطلق، نلاقي ونفرق، نخلي الزيزون باش ما بغيتي ينطق، شلفته وين فتي عليك، نوريك المخفيه ونكشف لك الدرويش من المحتال، نبدا لك الحيله وورينا واش عندك ما يتقال، انتي وخيارك، يا تخدميني في الحلال يا تخدميني في الحرام. بقات عويشة تشوف في المراية وتفكر مزيان، وهي تنطق ولسانها تطلق. سليم يا هالمكان، لا المرايا انا ما نعرف صنعها، ما عندي راس المال، وخلوها ناس زمان ورثي الحكمه لوزني الكلمه، نمشي حتى نحيا ونرتاح، المكتوب عليا يجيني لو كان دار بلا جناح، ورزقي في السما مخبي عند ربي، انا الخير اللي ديري فيا ووريني غير اللي عنده شي مشكل من ناس هاد القبيله، نحلو ليه بلا مزيه، نتبع خدمة جدي وبويا، واللي جات عليا باللي سخاها الله بسم الله، واللي ما عندوش بلاش غير حسنت وبركة عليا، اللي راجلها حقرها نروموها ليه الطريق، واللي مطلقة نزوجوها، واللي ولادها مصحيت نربيوهم ليها، واللي عكوزتها نكارة نعلموها كي تبغيها، ولا ما نفعت معها حزارة نخليها تفقسها وتطبطق ليها المرارة، وهي هذا. ما قلتي عيب ما خديتي صواب، واللي قلتيها عويشه انا معك، شفتك شمرتي وقفطتي وعلى فكاك الناس عولتي، ايوا نبداو بسم الله. اش قلتي؟ انا نوريك دار لالا حدا بنتي، كضل تاكل عصا من عند الراجل، عزلوها لك الجواد وقالوا ليك مالي هذا ما تسالينا، وما عليك غير باش تحزمتي تورينا. طالبين تسليم. ايه لالا حدا مسكينه شفتها غير داك النهار وما دار ليها مول الدار، واحد زرق الكماره شلاغبو بحال ديال سرق الزيت يضل يجبد فيهم. ايوا زيد قدامي يلا نمشيو عندهم. الله يا اختي اللي كانت زيده ميمون، باغا تدبري ليا في شي طريحه منك ليهم. لا ما ديري يدك في غيران ما يعضوك فيران، ما تساليني غنوريك الطريق ونمشي نتسناك في شي قنت تا وكنت ساري على خاطرك. ودي على من عولت تاكل وتشرب ووقت الحاجه تعرب، الله يرحم من قال في قدرك المثال، اللي تجلس معاه في الميدان وما تدي منه فايده رفقتوها زايده، هز دوك التواب اللي جبنا معانا وزيد قدامي يلا زرب. مشات عويشه وخوها عزتو على دار لالا حدا، تسناو حتى خرج راجلها وهي تدق عليها الباب. السلام عليكم لالا حدا، انا عويشه جارتك من الجهه التحتانيه، كنبيع الحنه والسواك والعكر فاسي وحتى التواب اللي حد خاطرك عندي. ودي شكون شافك يا المسوكه بالليل ويا المكحله عند القنديل، هذا الراجل عندي ما يخليني ندير حتى شي حاجه بحال لياتي. سيدي الله يسهل عليك. بغيت نسولك وما ديريهاش مني قلت الصواب، شكون اللي زرق لك عينيك؟ ياك ما يكون راجلك كيضربك؟ ودخلي بعدا من الباب اللي يسمعك شي حد. يا جارتي ما بخلي لي حتى بلاصه ما زرقها في ذاتي، ما عندي زهر معاه اللي درتها ما تعمر عينيه، فمو سليط ويدو صدقه خاصو غا السبه باش يجمعها معايا، ما فيش حس المحنه، تا من وليدي صيفطو ليا الحرب بلاصتو هو وخلاني مشويه عليه، كون غا هو اللي مشى وجاتني خبارو. ودي كون كان الزهر من الزهر كاع ما يطيح من الشجر، شي عطاتو وشي زواتو وشي عند الرعاوين قسماتو ورماتو. ايوا حلي ودنيك وسمعي ما يليق بك، غادا نفتي عليك واحد الري، الا صبرتي ودرتي بيه غتهنى يما الله عصف خطره، والحرة لا صبرات دارها عمرات. سقط الخبار بنت الوزير مريضة واحلة ليها شوكة في حلقها، ما خلاو من جابو باش يحيدها ليها، كاع الطبا حارو تلفو ومن عتاب الوزير فاش يرجعو خافو، ودابا بكوت ما تزات عليها الحال وحلقها طاب وقيح، ولاو خدم الوزير
كيدورو في القبايل يدقو دار بدار، واللي لقاوه حكيم وفي الدوا فاهم كيجروه، وراهم قراب يدقو بابك كيتحلي ويسولوك ها شنو هذا تقولي ليهم، وفي العشية يكون تقضى غراضك ولقى حلاوتي تحت الحبقة اللي في بابك. ايوا دوزي بخير والله يرحم منظر وخفف. منظرة اش درتي؟ سير رجع دابا جيب الغالي من المسيد وتسناني ترجع. سمعت حدا دقن في الباب، ملي حلات لقات جوج رجال قدهم قداش، سولوها واش كتعرف شي طبيب هنايا، راه بنت الوزير عيانه. ايها سيدي، راجلي كيفهم في دول العرب وعلى يدو ما خلى من تشافى، بالحق فيه واحد السم والكره للناس عمري ما شفت بحالو، عطاه الله الشفا في يدو، واللي سولو واش طبيب كينكرو يمسح السما بليقه حتى كياكل النعامه سيدي سلخه ديال العصا، والله ما كلا الفلقه من الفوق لا قر ليكم، عاد كيولي يقول لي انا طبيب، وعندك سيدي تمشيو تقولوا ليه قلتها ليكم، اليوم يجري عليا من الدار ويسلخني كيما موالف، وها عينيا تعطيكم الخبر، كون ما كنتو من الوزير سروا كاع ما نقولوا ليكم. نعتي لينا فين كاينو كوني هانيه من اللي درتي فينا هاد الخير، عمرو باقي يجري عليك ولا يحط يدو عليك. مشاو كيقلبوا عليه، ملي لقاوه سولوه واش انت فلان، قال ليهم ايه. واش انت طبيب، قال ليهم لا. شافوا في بعضياتهم وقالوا ليه مادام عارفين دواك ما نفعنا تطويل الحديث معاك، عطاوه سلخه جيده وداوه لدار الوزير. امالك هذا الراجل مقلق وزعفان وكتنكر خدمه يتمناوهاش للقومان، باغي تحرم رزقك من اللويز والمرجان، وحالف ما تداوي بنت الوزير بنت الهمه والشان. راجل حد بقى يحلف ويعطي لقلبه باللي راهم غالطين فيه، وتا واحد ما تاق به، عطاوه فالقه طيبت ليه يديه ورجليه، وردوا ليه ظهرو رطب من كرشو، حتى ولاو حوايجو لقاتوه كيعكروه، ولا غير يزوق فيهم ويقول انا طبيب غتلقوني. ملي ما لقى منهم هروب قال اللهم نسبعهم فهوهم على الله يطلقوني. ايوا قولها من الصباح، يلا دوز داوي بنت الوزير، ولا اليوم بيا ولا بيك. غير دخل راجل لا حد على بنت الوزير، اكلو جليلو وطاح، وهو يبدا يحنقص بقوه مع عقرو رجليه ولحمو من العصا اللي كلا. غير شافتو بنت الوزير كيتلوى ويشطح بحال الحمق، من زهرو بقات تضحك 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 حتى الشوكه طارت ونطقات وهدرات، ما بالفرحه غوتت وزغرتات. شايل لها سيدي الطبيب البوهالي، من اليوم انت هو الطبيب ديالي. خلصوه وهزوه تا لدارو وصلوه، وقالوا ليه تهلا لينا في مولات الدار، راه لا مشات تشكت منك ما تلومها راسك. دخل لدارو حتى وقف على مراتو كيندب. ناري على راسي راس المحاين، واقيلا ذنوبك خرجوا فيا يا هاد المراه، ياك ما دعيتي فيا، عمري باقي نحط عليك يديا، الكوني ولاد الهم، تقولي من جاو سلطوهم عليا، داوني من دود الناس حتى جاو ليا، والزينه وليت طبيب الوزير، سحاب لهم داروا فيا بزيه، كل نهار غنولي ناكل عصا ونحكي لوليا، كل شي كيعقرني وياك تقيسيني وانا تقربي ليا، سرحيني وغطيني غطيني سخنو عظامي عليا، الغطا حيدي الغطا وجلسيني، ميمتي حتى علاش نجلس ما خلاو عليا، وقيلا نوقف حسن ليا ياكي، جيبي المال الله يرحم الوالدين وكمدي ليا فيه جليا. الله يا رجلي العزيز، اش بغا وعدتك، غير ضربني وهذا الشي ما يطرالك، كون غير جات فيا. وياك تجبدي يحس العصا مازال في هاد الدار لا يرجعوا ليا. دارت ليه السودانيه في الماء وخشات ليه رجليه في الدلو حتى ولا يطير وينزل، وكملت ليه البهيه. لالا حدا بقات غير كتموت في خاطرها بالضحك وتقول سيري يا عويشه، لا يخطك على كل وليه، هذا سره والله ما يبقى فيا. طلات من السطح وبنت ليها عويشه جايه، هبطت ليها الفلوس وباست ليها يديها ودخلت كتضحك بالشويه لدارها. ومن داك النهار
تهنات لالا حادة من العصا. أما الزغبي ديال راجلها كان فوق ما مرض شي واحد في دار الوزير، ما كيعرف منين كيتسلطوا عليه، تيجيو يهزوه من دارو ويديوه يوكلوه سلخط العصا. مشات ليام وجات، وواحد النهار عويشة وخوها كانوا جنب الواد، وهما يلقاوهم جالسات ملمومات كيتعاودوا بحال كاع العيالات، وهي تقول وحده فيهم الاخرى: ايوا يا حباباتي، حنا ديما مجمعات، وعمر شي وحده فينا عاودت لينا كيفاش تطلقات. انا واعوذ بالله من كلمه انا نعاودها لكم وقولوا شكون الغلط. راجلي كان تاجر كيبيع الحنه، يهز في الخناشي ويجيب للدار، حتى ما بقيت عارفه دار ولا حانوت عطار. وفي واحد الليله سافر يتسوق، وكان الرعد والبرق والحيط تشق. خويت الخناشي وسط الدار اللي كانوا بالقنطال، وخويت عليهم الماء وجلست نشد في شقوق الدار. عييت صحاباتي وتكيت ملي جا الراجل سول لي على الخناشي ديال الحنه، وانا نقول ليه غير فرح وتهنى، راس لحس بيهم الدار كيف كتمنى. وهو وجهه يحمر ويصفار، بلاص ما يشكرني ويرضي عليا رمى يمين طلق عليا، وقال لي خرجي عليا هلكتيني بهبالك غتصفيها ليا. واش هذا حباباتي هذا فيه الخير ليا؟ اللهم نطلق تيجي اللي يحسن بيا ويستاهل مني المزيه. لا صاحبتي، ما عليك لومه، الرجال كلهم هكا. عبرتي من اللي طلقتي منه وراك انتي اللي مظلومه. انا كان عندي واحد الراجل عاطيها غير للنعاس، ما يتزعزع ما يتململ. ملي يجي من الخدمه ياكل ويحط راسو ويشخر، وغير يفيق يبدا ينقر عليا: امل هاد المخده واش معمرها بالحجر. وكنت كل نهار نبدل ليه العماره وما يعجبو حال. بديت حاشاكم واحد النهار الزبل لوحو في الزباله، وهي تبان لي واحد النعجه تما. رجعت جبت المقص وقطعت صوفها وجبتو عمرت ليه بيه الوساده. ديك الليله نعس مرتاح بلا ما يشخر ولا ينقر، والصباح صباح كله حمر والبخوش كاسي من راسو لعند رجليه. جبت نعالتي وبديت نقتل فيه، خفتو ياكل ليا الراجل. بقيت نخبط حتى عاد الراجل يتهز ويتحط، حيت ما عرف منين ننزل عليه الشحط. ناض هلكني عصا وقال لي الصوف اللي في المخده منو خرج هاد العجب، منين جاك هاد الصوف؟ قلت ليه من الجيفه اللي في الزباله، وهو يندب حناك وقال لي عجبتك دابا هاد الحاله. بلاصتي يا خواتاتي ما يفرح، حيت بسباب يرتاح في النعسه وقتلت البخوش اللي يجمع عليه. صيفتني لدار با وطلقني. ايوا واش هذا فيه الخير يا خواتاتي؟ دارت عويشة لعند خوها ميمون، ضحكت حتى شبعت، ومن بعد نطقات وتكلمات: راه ديما كنقول لك انت عاتر، هادو هما البنات زينات الحادقات اللي قلبك بيهم شويه مسكتومات. يا الهايه، ما يغرك زين الطفله في الواد دايره الطلايل، ما يغرك زين الطفله تا تشوف الفحايل. ايوا فينا هي اللي نختار لك؟ هادو من هضرتهم باين عليهم هبيلات، هم خرجات ومولفين الجميع في القناة. لالا زينة وزادها نور الحمام. ياك اختي عويشة، هادشي ما بغيتي ليا، كنت في هبيل حتى غتزيديني هبيلة، نولي لايح شطايطي ونجري بلا خاطري في هاد القبيلة. ودي يا ودي على اللي باغي يتزوج، دابا نلقالك شي بنت الناس غير ما تسربش. راه الزواج ليلة تدبير وهام، العيالات بالعراب وخاص ما تسرب حتى تجرب. ومثل ديال ضرب الحديد ما حدو سخون، ما مسلكه في الزواج. البنات فيهم الحادقه والحاره، كل شي فداتها تاويلها والشقه، وملي تزوج كتبين حداقتها وتنسى حلاوة لسانها، ما تصبح ما تمسي، وهادي ما عند الراجل ما يدير بيها. وكاينه النكاره الهداره اللي ملي تشوف الراجل دخل مع الباب تبدا عليه امك دارت وتكرت، المونه قليله والعله فيك كثيره حتى كيطيب الراجل ويجرى. وكاينه السحاره اللي توسد الراجل حجاب وتوكلو لحم الغراب، تخليه مسكين يبات بصحته وطول ويصبح تيتي قلاويه. وكاينه البيبه الحلاحه اللي لسانها رطب وما يجبد عار ما يعطب، هاديك تسلم من كل ما بغات غاب الفن.
وكاينه المجينينه والمعصبه، النهار ما طالت صوت كالرابوس، بالحق قلبها بيض ما تحافي ما تشافي. وليني شكون ياكل الهنديه بشوكها؟ نعيا نوريك ونقريك يا ميمون، عمرك تفهم المراه ولا تعرفها علاش ناويه ولا علاش مطمر عليك. كتخلي خبزتها محمره حتى تسمع المصيده شدات، عاد نطيبها وتاكلها دافيه بلا عواد بلا عافيه، وملي تمدلك الضما من عاد شويك. ايوا شنو دابا نبقى باير انا ياك؟ دابا برت هنا. انت مالك جوكم مالك تاني؟ غتبدا تهبني عليا؟ زيد قدامي يلا خلاص عليا. رجعوا مع طريقهم ومشاو للفران، وصات عليه ورجعت، خلاتو كينشف دبان وجهه ويخاصم. وفي طريقها بالعربي تلاقات وعلى المكيدالي عزمات. رجعت فرحانة حيت عاونت حدا مسكينة، حيدت من الفلوس اللي عطاتها ما تشري بيه حشاتها، واللي بقى خباتو في الربيعة لدوير الزمان. وليدي سيد الغالي، الكبيدة ديالي شوف شنو جبت ليك، حليوة باش تحلي لسانك وتفيفي حتى نورت حياتي. هكا وليدي، ايوا سرت لعب وسط الدار. جمعت ركاني الدار وطيبت اللي قسم الله، تعاشت العشية وها ميمون جا راجع من الفران. قول لي يا ميمون، ملي كنت جاية دابا تلاقيت واحد الراجل شارب فوق حمارو، شاف فيا وضحك مع حمارو وقال ليه ارجع بركة من حرامية وحروب المرأة، وفاتني. ودابا ملي جبت الغالي من المسيد تلاقيت بيه عاوتاني وهو يعاود نفس الفعلة. ما فهمتش شنو قال ليه راسو زعما. تلاقيتي بالعطار العربي، هذاك هو حالو، راه كاع العيالات ما كيحملهمش. اللي دازت حداه ينغص حمارو ويقول ليها الرا بركه من حروب المراه. هو ماشي من هنا، هاد الايامات كيترزق الله هنا، كيبيع العواد والفخر. كون جيتي عليا كون غير وريتي حروب النساء، الجهد اللي يبقى فايق يشد العصا يفوت عليه العيالات مسكينات. هاي على مسكينات، منين نزلت عليك هاد المحنة؟ يعاود يخرج في طريقي غنخرجها منه ونوريه باللي سم النساء سم عقرب، إلا ضحكوا في وجهك غني وطرب، وإلا حلفوا فيك غير العرب. علاه باش شي ولد الهم ولا كيجلس ليا في البلاصه اللي كنضل حاطب منها بنات الوان، كنضل نتخير فيهم اللي نتزوج بيها وندير معاها الدراري. اش منك يا بياض واش منك يا سوالف، والعيون اللي يطيحوا باللارج فاجع من فوق السماء. سعاويت الهم ولا يحط لي حمارو تما بعوادو وفخرو، كان غادي يركلني البارح غير حفظني مولانا. وانا كنقول فين كتضل غابر عند راسي كتقلب على خدمه، ساعه كتضل مخدم عينيك في التبركيك وتحنظيش وقلت الحياه يخليها لولا فيك. ايوا خدميات تعس لسعد الناس، والله ما انت قرجلتي وقلبتي على خدمه لا في داري بتي. ياك اختي عويشه مالك عليا تسيفتي ولا انا كرهت لقيت الخدمه وما خدمت؟ غير قول لي واش وجهك هذاك ولا كفاك؟ اييت فيك تخدم بلاصه مولاي في الفران بتيجي تبعك كاليا حق يديا تشكو ليا، قلت لك هس ناطقة الخضره في السوق قلتي ظهري غيتقسم ليا، شفت لك خدمه في الحمام رجعتي في نهارك قلتي كل واحد ما عرفي من كنت كيلحوس خو عليا. شهامتيني راه عوين صارة ولا لقعت خساره. اليوم غتخدم في الفران ها بيا ولا بيك، راه البنات كيجيبوا الخبز على الشهد ومن تما عزلوا تخير وبركه من الحكز. حلفي بالله نمشي ما الفران عيب ولا حرام، نجرب بالحق ياك ما كايناش تماره والبنات كيجيو من التمات ولا بلا التام. يلاه نوضي باش توصي عليا مول الفران ونديو الغالي للمسيد، راه قال لي الفقيه بقى تجيبو حتى العشيه ماشي في الصباح، ومن تما دوزي هاد التوابل الزاهيه راه وصلتنا اليهم. وفي طريقنا نوريك شي بنات داو لي اختي العقل، اختاري لي شي وحده منهم وغنشمر ونخدم باش نزعم معاها ونتكلم، وحتى انا نتزوج وندير داري. اش غنقول لك اخويا، الله يرد بك، انت يا اما مشير يا اما كدير هبل تربح. مشى ميمون للفران ومشات عويشه توصل التواب، وملي كانت راجعه الزهر العوج والميمون العرج ديال العربي الكعبي طيحوا في طريقها، وهو يعاود نفس الكلام الرا
بركة من حروب المرأة. إيوا اللي بلاه ربي كيسلط عليه لسانو جاب هاز الزغبي في راسو. اليوم تخرجو من عين البرا وتخليه فرجة وعبرة. ما عرف باش تبلى حتى وقفات عليه عويشة. أمس الخير العربي مش شحال العواد والفاخر ب3 فرانك. شبان لك اسيدي مول الحمار توصلهم ليا تا لباب الدار ونعطيك 7 فرانك ونزيدك حتى خبزة نعمرها لك عسيلة وسمن حار. هي الاولى يا لالا، الله يكثر خيرك. من قلت فهمت وجوع اللي كان عاميه قال لي ها هي الاولى يا لالا، الله يكثر خيرك. تبعها العربي وهي غادا دقه دقه توصلاتو لواحد الزنقه فيها باب كبير وقالت ليه هذا هو باب الدار، سناني هنا ندخل نخوي العواد والفخر من الشواري ونخرج لك 7 فرانك والخبيزة والحمار. دخلت عويشة وبقى العربي كيتسنى. ها هي دابا تخرج، ها هي دابا تجيب الحمار. الحس مقطوع، لا من يقول شكون على الدقان، لا من يطلع لا من كاين حدا باب الدار. حتى شوية تحل الباب وخرج دري صغير وهو يقول ليه العربي أوليدي قول لامك تخرج عندي خلاص، راه الشمس دوخات ليا الراس. بقى الدري كيشوف فيه وقال الله يستر وزاد وخلاه. تاني خرج راجل وهو يقول ليه لله لا ما قول لمرتك تخرج لي حماري من الدار. فين كتعرف مراتي؟ وهو يطير عليه الراجل بقجة. بقاو مني منك تجمعوا عليهم الناس. ملي عاود ليهم العربي مجرى شبعوا عليه ضحك ودفعوا الباب وقالوا ليه هادي غاز نقع عندها الباب، نوض على سلامتك. دارتها بك هاد المرة وما بقى لك لا خبزة لا حمار الا 7 فرانك. الله يجيبك على خير، ما عليك غير بالموقف تمشي ليه على الله تلقى اللي يخدمك مسكين، واخا ترجع غا فلوس الفخر والعواد. ومشى وخلاوه بقى يجري ويقول ميمتي لا حمار لا 7 فرانك، فين غادي نعطي بالراس؟ دات عويشة الحمار وربطاتو ليه فين قال ليها ميمون ولا يجلس، ورجعت تقلب عليه حتى بان ليها في الموقف. باقي ما برد ليها القلب من جهته، حلفت حتى تلفو على سميتو. لبسات حيك من ديا ولا الزاهية وتبعاتو. السلام عليكم اسيدي، بنتي ليا مهموم وبلت انت اللي نوقف عليك تخدم، تقضي ليا واحد الغرض ونتهلا الله فيك نعطيك 7 فرانك. تمال العواد والفخر جابهم الله، هي الاولى لالا. وشنو هاد الخدمه؟ جبد ليا واحد دلو طاح ليا في البير وطاحوا لي فيه 2 تواب من الحرير، جايبهم راجلي لامو اختو ويلا عرفهم طاحوا تما غايصلخني ويقول لي غرت ليه من امو اختو. وانا ربي اللي عالم دايره حماتي لالاتي وبنتها مولاتي. واخا لالا ديني لهاد البير. بقاو غاديين توصلوا لواحد الدار قديمه داير بها السور. دخلوا ووقفوا قدام البير. كي غندير ننزل بالحبل لالا؟ ايوا شوف انت كي غدير، راه الحبل والدلو والجزر راه طاحوا في البير، ولكن صبر عليا غنجيب لك واحد الحبل كاينانا ربطو مع الشجره ونزل به. واخا لالا، ايوا الدرقي تنحيد حوايجي وننزل، وملي نسالي نعيط عليك. غير هبط العربي هزات عويشه حوايجو فكات الحبل وخلاتو في قاع البير وقالت ليه كانت هنا. مشات لدارها بدلات حوايجها ولبسات واحد من التواب ديال لاله الزاهيه ورجعت لعندو لقاتو مازال كيعيط. لالا والمراه راه ما لقيت لا دلو لا حبل لا جراره لا توب حرير. ملي ما جاوب واحد جا يطلع ساعه الحبل هبط عنده بقى يغوت ويندف في قاع البير. شد علينا هبط اميبتي اللي دارها بيدي يفكها بسني، انا اللي درتها لراسي. ولالا والمراه راني ما لقيت لا دلو لا حبل لا جراره لا تواب. طلات عويشه وبدلات صوتها. اشكون تما؟ افين كان اللي كتغوت؟ انا في البير المراه، راه ما لقيتش داكشي اللي قلتي. اش كتخربق عليا؟ انا راه غير كنت دايزه من هنا سمعتك كتعيط وانا ندخل. وانا فين مولات الدار؟ هاد الدار مهجوره سيدي وماليها ما كاينينش هنا. مهجوره؟ الله يا ربي اش درت هاد النار حتى المصايب تسلطوا عليا. عافاك لالا، ارمي لي حوايجي راهم حدا البير وعاونيني نطلع من هنا.
ما كاين لا حوايج لا والو شري فينا حدا البيت. الله يا ربي واش هذا المكتب والله ياخذ الحق فيه كان حيلة وسبب. لا حوايج لا حمار لا 7 فرانك. اش غنقول لك اسيدي، انا مرا وحدانيه، مات راجلي وخلى ليا شله فلوس وحوانت، وريت نقلب على شي راجل غشيم بحالك وما فيه بلا ما فيه فهامه يتزوج بيا باش ما يطمع فيا. ايوا عندك تكون عشرتك كيف الحليب تغفل عليه يفيض، وإلا بغيتيني نطلعك من البير خاصك تقبل تزوج بيا. انت النبي قدام جراتي اللي ولاو يقولوا لي شرفتي وما بقى حد يديها فيك. الله لالا راني مزوج بولادي كي ندير فيهم؟ ايوا خليك تما شوف مراتك واش تنفعك ولا تجي تطلعك. اجي ياك ما واعر ولا في عيلك خايبين، داكشي لاش تمرك في هاد البير ونصدق مخرجك ونوحل فيك، وانا اللي باغا زعما نتزوج بيك وناويه ندوك معاك الايام الزينه. الله ينعل كاس البلار اللي نشرب معاك فيه المراه. لا واه لالا غير طلعي لي وما يكون غير خاطرك. اللهم نجيب عليها الضره ولا نموت في هاد الحفره. راه قلبي بيض ونيتي صافيه، ما عرفت منين تسلطت عليا واحد الجنيه هي سبابي الله يغبر ليها الشقف. غطلعيني وكان عهدك نتزوجك. كنت ناويه نحن فيك ساعه غير ما زايد فيه. ايوا غير بيا ولا بيك احنا غنشوفوا شكون اللي غيغبر ليه الشقف. عاوناتو عويشه حتى طلع من البير وعطاتو جلابه وسلهام وبلغاه مويه تقول غير عريس ولا حاج صافي. حقاو الواد كانت دايزه بهم لباها وكتبوا ليه هادي رجلي انا وياك للسوق نتقداو العرس ومن تما لدار القاضي نديرو الصداق وما ضرب حسبه لحتى حاجه، غير هو المحل اللي وقفنا قدامه الحاجه اللي بغيتها ما تقول لا عليها، اللي قلتها قول يه باش تبان همه وشان. وكان اللي كان ما يدوم حال في مكان ويبقى غير الرحيم الرحمن في كل وقت وزمان. العربي مسكين حيت غشيمونية تباع عويشة للسوق حتى وقفوا عند الدهيبي اللي غير شاف الباسهم طمع وقال هادو دجاجة بكامونها. مرحبا بلالا وسيدي اش حب الخاطر تفضلوا جلسوا. عويشة بقات تخير وتعزل واللي سولت عليها العربي واش زوينة كيقول لي هي باش ما يبان عليه البخل تهزت قيمة كيلو ديال الذهب وقالت للدهيبي الحاج بفلوسو معك، انا غندير البنات يعجلو ما بغاو ونجيب اللي ما يعجبهمش والدار ها هي قريبه وسبق ليه شي بركه بيد ما جيت ولا غير تسنى تنجي باش يتصاوب معانا. انت سخي وما كتعرفش طاره، لا مشيتي تخشيتي يدك في الشكاره ما كتحاسب مع مول عطيني وارا. ياك نمشي الحاج؟ ايوا ملي الحاج مول الشكاره هنا غاسيري على لا. مشات عويشة وخلاتهم كيتسناو حتى الدهيبي دخل معاه الصهد وبقى يتنوى ويتلوى في بلاصتو. واش الدار قريبه الحاج؟ مراتك تعطلت الحاج؟ واش مراتك هذيك الحاج؟ واهي واش اللي سولتك عليها تقول لي ياك ماشي نصابه نتوما؟ شنق عليه الدهيبي وجاب ليه المخزن الدواء خلاتو يولول على الشمته اللي تشمت. اما عويشه مشات لدارها حتى دخل عليها ميمون كيجري جايب ليها خبر العطار. شدو العربيه عويشه وقلت مع راسي ما تكوني غانتي اللي درتيها بي، قولي لي اش درتي ليه؟ عاودت ليه عويشه كل ما جرى وصار وكيفاش لعبت على العطار وخلاتو يشوف القمره في النهار القهار. بارك عليها اختي عافاك، راه شتو غادي بعينيا ويقول انا اللي درتها ليا قلت فهمتي لا ديالي بقى لو جايب دقه واللي ضرباتو يدو ما يبكي. ديوني ربيوني نستاهل الضرب بالمشاحط، انا اللي داروها بيا 3 في نهار واحد. ديوني ضربوني ولا تحنوا فيا نستاهل ما جرى ليا، انا اللي عينيا تهماو ليا. ايوا مزيان خليه اللي لا يتربى في الحبس ما يلقى لا من يتنز عليه ولو نسي واسيه، يبقى كي الداليه اللي ما تعرف لنا عنبها حتى يطيب لي عنقود
ما يعرف راسو من رجليه. فك اختي راه بقى فيا والله حتى تربى وعمرو باقي يدور بصحة المرأة. بقات عويشة تفكر في شي حيلة باش تخرجو، حتى سمعوا البكا جنب الدار. ملي طلات لقات مرا هازة في يديها تربية صغيرة مات ليها ولدها، كتبكي وتدور وتقول: الله وليدي، ما عندي حتى فلوس القبر باش ندفنك. اجي دخلي وارتاحي على الله، راه باينه فيك عييتي وعينك طابو بالبكا. شوفي سلفيني ولدك واحد الساعه نقضي بيه واحد الغرض، وملي نرجع ان شاء الله نعطيك باش تدفنيه ونزيدك حتى شي بركه. قمطاتو عويشة وغطاتو وفي ظهرها ركباتو، والحدا الدهيبي مشات ووقفات. غير شافها طار عليها بشنقة، ما بغا يطلقها ولا يتفاك. شدك الله الشلهبية وطحتي اليوم بين يديا، غبية ولا بيك؟ فين ذهبي اللي سرقتي؟ في ديك اللحظة عويشة رخفت الركاب وطاحت التربية قدام الباب، بقات تغوت وتولول حتى جمعات عليه الحيحة والملاحة. ما على لسانها غير قتل لي يا ولدي حبيبي، رزاني في ولدي حبيبي. حتى ولا الدهيبي يطلب فيها ويزاوك غير باش تسكت. انا مزوق فيك لالا، نزيدك كيلو ذهب اخر، غير سكتي ما تشكيش بيا راه غيقطعوا ليا راسي. لا بغيتي ما نشكيش بيك ودهبك يرجع ليك، غاتمشي دابا لدار المخزن تقول ليهم باللي ركعتي دهبك وباللي غير ظلمتي الراجل. انا متايب لله، دابا نمشي نخرجو. عويشة وخا بشطرتها طيرها من فم السبع، ما تدي ديال الناس. هي بغات غير تعلم العطار وتهرس ليها الراس. رجعت للدهيبي دهبو، ورجعت للعربي حمارو اللي كان كيتسنى جنب الواد، وفوق منه حوايجو وعوادو فخرو، وعويشة واقفة حداه. ها حمارك ها الهواد، ما نديو حاجه ما دافعين فيها يجاره. سيفت 3 د العيالات من التماد جينا، حمارك دينا وفقاع البر حنا كرمينا. جبدناك من جده وجديد ولا عند دهيبي مشينا، وما وسط الحبس خرجناك وما فتنتي بينا. ايوا هداك يد نسالك ورينا، ودابا شبعتي ولا مازال باغي دوك من حروبنا؟ بارك عليا، شبعت وقنعت، ومن دواري عمري لا خرج، وفي بنت المرا لا تقت. العربي مسكين شدها ركبه وحدات حتى لدوارو بلا ما يتلفت ولا يدور، غادي كيلحمق ويقول: قالوها ليا، قالوا لي الزبده واللبن كانوا خواتات وما فرقوهم غير العيالات، وما درت بكلامه، وها هي غير وحده من العيالات شحفاتني وقد فاتني. من داك النهار حرم العربي يقرب جهة شي مرا ولا يشرك معاها الكلام والغاق. ايوا الطماع كيقضي عليه الكذاب. اما عويشة بقات تسنى فرجلها يرجع وتتمنى ما تجي اخبار عليه، قلبها منها يتشجع. عاشت مع خوها وولدها، تمنى وتسنى، والمراية تعاونها وتوريها مصايب الناس، وهي بشطارتها تحايل وتفك الوحايل.